هنقارن ما قبل الحلقه، نشوف المبيعات عامله ايه، ما بعد حلوه هناخد كوميشن. وي لونشت في نفس الوقت مع طوبه ارم جديد في الشركه، بزنس يونت منفصله اسمها مدينه مصر انوفيشن لابس. وفعلا حليتوا مشكله بتقابل الشعب المصري تما. مجال التريقه يعني بتاع المنطقه والاصدقاء بقى اللي اعرفهم والمصريين الخبره اللي بقى لهم هناك كتير، وقصه ايه يا عم اللي انت عملت الفلوس اللي انت جبستها في العربيه دي، ده انت كنت ممكن تبقى ب 10 في الارض، رميت فلوسك في الارض، والعربيه بتديبريشيت اصلا كمان هناك، العربيه عماله بتخسر سعر اصلا. عبد الله سلام، بريزيدنت اند سي او، رئيس تنفيذي والعضو المنتدب لشركه مدينه مصر. طب نرجع بتقول لي اقعد اسمع، نرجع بقى للتيلي سيلز ليه؟ واظن ان نص المصريين معايا يا جماعه، التليفون بتاع الحق فرصه هايله ب90 مليون جنيه شقه دلوقتي خلص، مستفز جدا. بتجيبوا نمرنا منين؟ اولا البروسيس ايه، الخطه ايه، ليه؟ بص احنا هتضحكك شويه، كلنا زي ما انت بتقول وانا رجل من الصناعه بنستاء من هذا الامر، وكميه زي ما انت بتقول بقى التريقه بتستاءوا زينا يعني. طبعا كله خلاص، ومصر كلها عارفه، حتى اللي هو الترو كولر لما بيطلع لك انت تلاقي بقى زنان مش عارف ايه سبام مش عارف بتاع العقارات الغلس مش عارف ايه، في حاجات بقى ميمز بالهبل اتعملت على يا عيني المساكين. انا بقى اشوفهم الناس دي يا عيني احنا بنصرف على علاجهم النفسي اكتر بكتير جدا على مرتباتهم، لان هم بيسمعوا حاجات يعني مهما اقول لك يعني من اللي قلبك يحبه، هو ملوش دعوه اصلا على فكره في الآخر. هو طبعا جزء من شغله، بس خليني احلل لك الموضوع. لا بس قصدي خليني عندهم الملكه برضه، خليني اعترف لك بالمشاكل فين، وبعدين اقول لك ليه لسه الموضوع ده قائم ولسه بيحصل. المشكله فعلا زي ما تقول في حته تداول المعلومات. احنا في مصر لازال عندنا مشكله في البرايفسي او في الخصوصيه وفي تداول المعلومات للاسف شديد، سواء لان الشركات مش كلها بتنفست في سوفت وير يحافظ على المعلومات والحاجات دي كلها، بس في الاخر حتى في الزمن ده مهما صرفت في القصه دي كلها سهل ان المعلومه تتسرب. القصه دي كلها هي ثقافه. انا دايما بقول لهم هو لو الثقافه دي مش موجوده عند الناس كلها، واحنا بنحاول انفست في الكالتشر دي او في الثقافه دي عند الناس، لو هو مش حاسس بالامانه بتاعه المعلومه والشغل اللي مستأمنه عليه والحته دي كلها، المعلومات هتتسرب. وطبعا في ناس في السوق بتبيع حتى المعلومه دي ويكلمك رسمي، هو عارف ان انا بتاع عقارات، لا واحد باعت لي يقول لي مش عايز يا باشا داتا شركه كذا بتاعت الاتصالات، مش عايز داتا كذا بتاعت شركه العربيات، مش عارف. بس هي بتتباعش، مش هي بتتباع ليجل اصلا ايه قانوني بتتباع. لا في شركات بقى تبيعها، دي قصه تانية، لكن انت في اشخاص بيبقى شغال كان في الشركه دي مثلا خد الليسته معاه وهو ماشي، خلي بالك دي راس ماله، حط على فلاشايه دي راس ماله اللي هيبدا بيه شركته الجديده. او راس المال اللي هيبدا بيه. فطبعا عندنا مشكله في الحته دي. هو بكامل لا في حاجات رخيصه، مش الموضوع مش كبير يعني انت ممكن ب 10000 جنيه تشتري داتا يعني محترمه يعني. كام رقم مثلا؟ فلا ما اعرفش التفصيل والله بالظبط يعني. بس تاني يعني الحمد لله احنا ما بنشتريش الداتا بالطريقه دي، لان احنا الحمد لله سواء عندنا الحمد لله عندنا قاعده عملاء قائمه كبيره جدا، والحمد لله افري يير لا انا جالي فضول بس اعرف اللي هو لا مش غاليه وارقام لا، وممكن فجاه تلاقي نفسك عندك داتا بتاع ما اعرفش 2000 3000 رقم باساميهم بشغلاناتهم العادي كلها بارقام بسيطه. ما اعرفش الاسعار كام دلوقتي، يمكن 10000 اللي قلتها دي غليت ولا حاجه، بس دي بتبقى في الايفون والابلكيشنز والمش عارف ايه. ساعات مش بتهيألي انت بتعمل في ابلكيشن بيقول لك ان احنا هنستعمل، بتبقى موجوده في الرولز وكده، احنا هنستعمل مثلا تليفونك او هنستعمل حاجه. طبعا مش كده بقول لك بقى احنا ما فيش شك ان احنا عندنا مشكله في مصر في الحته دي. يعني بقول لك ما فيش الثقافه بتاعه الخصوصيه واحترام ان دي داتا مملوكه للشركه، وفي ناس بتحسه حق مكتسب، انا اللي تعبت وانا اللي جبت العميل دوت. بس لسه القانون قاعد عمال يتطور في الموضوع ده قوي، هنوصل له ان شاء الله. طيب نكمل. دي اللي انا دايما بألوم عليها وما اقدرش ادافع عنها. فعلا في جزء unethical شويه، او يعني غير اخلاقي شويه، او يعني المفروض فعلا يتراعى في حته تداول الارقام والقصه دي كلها. طيب لكن السؤال دايما اللي محير الناس، هي الناس دي يعني بعد ما بيتشتموا وبعد ما بيتقفل في وشهم السماعه هم مكملين ليه؟ المفاجاه انها بتجيب نتيجه طبعا اكيد يعني. لا بس يا جماعه اكيد يعني اكيد انا بقول لك والا كانوا بطلوا من زمان يعني. داتا حقيقيه. انا وهزود لك حته تقتنع، هزود لك حته تخليك تقتنع. الصناعه بتاعتنا ديت صناعه العقارات. تاني البياعين دول اللي هم يا اما بروكر يا اما بياع في شركه فعلا ديفلوبر او اي حاجه، عايشين على الكوميشن اكيد. والكوميشن مش صغير، بس هو ريسكي لان هو ما بياخدش مرتب ثابت،
زي ما انت كنت لسه بتوصف في بعض الشغلانات الاخرى ما بياخدش مرتب ثابت خالص او بياخد مرتب ثابت زهيد، فدخله الحقيقي معتمد على الكوميشن. البودكاست ده برعاية طلبات. اطلب كل اللي محتاجه من السوبر ماركت، الصيدليات والمطاعم. استخدم كود البودكاسترز وليك توصيل مجاني على 3 اوردرات. والارقام بقولك مش صغيره، فانت ممكن بيعه واحده تطلع لك دخل 2-3 شهور، فالناس بتموت نفسها. دي بقى ده عنصر بقى تاني مهم جدا، البياعين دول لان ده مصدر دخله الاساسي. فلا انا ما عنديش مشكله اسمع لي كلمتين واخد لي مش عارف كلمتين في جنابي. هو اللي جنابي. بيكلمني في التليفون هو الشخص اللي انا لما بروح الشركه عندك عشان في اوقات كتير جدا بالذات اللي بيزنوا منهم بيبقى هو ده. التالي الكول سنتر ايجنت دوت موست اوف ذا تايم في منهم بيبقوا متعينين عشان يعملوا اللي بيسموه كولد كولز، ان هو يكلمك عشان يحاول يبيع لك. بس معظم الوقت بالذات في الديفلوبرز الكبار الكول سنتر، موظف الكول سنتر او الايجنت بتاع الكول سنتر دوت، وخلي بالك حتى اللي بيعمل كولد كولز دوت ليه كات او ليه كوميشن انت عارف برضه بيبقى مستمر. يعني في كده وفي كده، في كده وفي كده. بس معظم الوقت دلوقتي بقوا دول بتوع الفيدباك، انه يكلمك يطمن ان مش عارف الخدمه كانت كويسه، يكلمك مش عارف لو في مشكله. كول سنتر موستلي تلقي شكاوى لو سواء عميل مشتري معاك ولسه ما استلمش، او عميل استلم وعنده شكوى في البيت او الحاجات دي كلها. لكن معظم اللي بيكلموك يا بروكر يا بياع، في حياته ودخله الاساسي معتمد على القصه دي. فانا بقول لك اهو لو مضطر يعمل 1000 كول عشان واحده تظبط اتس ورث ات، لان الواحده دي هتغطيه 2-3 قدام دخل. مش معنى انا هرد عليهم بس سامحتهم. سؤال السؤال ده اكيد انا متاكد انا داخل فيه قريب اصلي، فاكيد في ناس كتير داخله فيه. التشطيب انتوا عن ايه انا بقيت بلاقي الناس ممكن بعد ما الحمد لله بقى لي 7-8 سنين بدفع في البتاعه، في الاخر الاقي ان انا هدفع قدها عشان اشطب. تشتري يا ريس من وانت بتدفع وتخزن. بص ايه الحلول؟ هقول لك الحل اللي احنا يعني بنحاول نوصل له. انا خدت تجربه يعني تفصيليه في هذا الامر لما بدات شركتي بتاعه التطوير العقاري. كان عندي شركه بتاعتي انا، وبعدين مدينه مصر استحوذت عليها، وانا بقيت اونر في مدينه مصر، وبقيت عليها وعليك. استحوذت عليكم انتوا الاثنين. بالظبط. فهي اكشلي بدات كده. انت عارف بره بلغه البيزنس بيسموه اكوي هاير. هم كانوا عايزيني انا، فانا قلت لهم انا عندي شركتي يا عم، انا مش يا سلام. فتعال انت وشركتك. اول مره اسمعها دي. فاكوي هاير، هاير يو واكواير يو. غير الهيد هانتنج غير الهيد هانتنج انت عايز الشخص بعينه خلاص بتجيبه بتقوم صاحبه. وفي اكوزيشن انت عايز الشركه، مش مهم مين اللي بيديرها، انا عايز الشركه دي عشان الماركت شير بتاعها ولا. فاكوي هاير انت بتشتري الشركه باللي فيها عشان وهاير. اوكي. فده اللي اتعمل معايا انا في شركتي السابقه اللي اتعمل عليها اكوزيشن، كان اسمها منكا ولا زالت موجوده وبنستخدمها كوان اوف ذا براندز اللي بنبيع النهارده من خلال مدينه مصر بيها. فانا جيت ساعتها كنت راجع من كندا وليا دماغ معينه، عايز بقى انقل التجربه بتاعت هناك والعقار المتشطب والتفاصيل اللي شفتها هناك، لان هناك فيش حاجه اسمها عقار مش متشطب. انا خليني بالعكس. أيوة. هبدا لك ان انا موافقك. انا بسميها زهقوا مني من الجمله دي، ما بستخدمها دايما في سواء في ايفنتس لها دعوه بالعقارات او في الشركه عندنا. انا بقول آفة العقار في مصر العقار اللي مش متشطب ده، العقار النص تشطيب الكورنشال ده آفة العقار في مصر، وعامل مشاكل اقتصاديه كبيره جدا ممكن يعني نلقي الضوء على بعض منها يعني. فانا جيت يا جماعه فعش احنا ايه اللي بنعمله ده؟ انا بشبهها لو واحد باع لك موبايل من غير بطاريه وبعدين يجي يقول لك ايه ربنا يوفقك بقى انت حاول تصنع انت البطاريه او شوفها في اي حته او بتاع الحاجات دي كلها. يا ريته مثلا كمان بيديك الحل، يعني هو بيديك الموبايل من غير بطاريه اللي هو ايه خلاص زي قلته. وكذلك العقار اللي مش متشطب بالظبط زي قلته. لو انا عايز اسكن فيه مش عارف زي ما انت بتقول اني بصطدم بالواقع بتاع ان انا محتاج قد اللي دفعته فيه تاني، وبالعكس محدش هيقسطه لك ساعتها، انا محتاج ادفعه بسرعه والقصه دي. فيا اما اللي المستخدم ده مش عارف يستخدم العقار، او لو هو كان مستثمر مش عارف يأجره طبعا. فمشكله كبيره جدا اللي نتج عنها، بما ان احنا قلنا ارقام لذيذه كتير، ودي لوحدها الملف ده لو اتحل ده من شأنه، ده الحاجة الوحيدة اللي من شأنها تقفل الفجوة بتاعت السبلاي اند ديماند اللي اتكلمنا عليها. مصر فيها كام عقار متسلم ومش متشطب اللي هو بيسموه عقار معطل،
ان هو موجود على فكره، مش شرط يبقى معطل علشان مش متاجر بس، مش عشان مش معاه فلوس، مشطب. ممكن يبقى لا عادي. ممكن يبقى مش عارفين مين صاحبه، عليه مشاكل وراثه، قديم جدا ومش عارف ما حدش، ايجار قديم مش عارف ايه، فعليه نزاع حاجات كده. بس الغالبيه العظمى بتاعت العقارات اللي متصنفه عقار معطل دي هي لانها مش متشطبه، وبيبدا يتراكم عليها مشاكل تانية كمان، مش بس مش متشطبه مش عارفين مين صاحبها، فبتبقى خلاص في عقارات منها بتبقى اعتبرها من المفقودين يعني. وضع يد بقى نخش نقعد فيها. مش ما بجد مش انا في حاجات منها مش عارفه تتحل ازاي. كام واحد بقى عقار معطل؟ ده الارقام الرسمي اللي الدوله بتعلن عنها، من 10 ل 12 مليون عقار معطل في مصر. دول اللي هم هيحلوا الفجوه بس اللي احنا خلصت، اللي هي كانت اجابه السؤال اللي من شويه دي لو اتحلت، بس انا مش عارف ازاي لسه. هو انا شريك في ال10 12 مليون دول، انا عقاري معطل. عشان وعلى فكره عايز بقى هندخل فلوس والله وهنشطب، ما تقلقش. وعشان كده خلي بالك عشان كده الدوله دخلت في العاصمه الاداريه مثلا، وناس كتير كانت يعني مستغربه الموديل، دخلت كانت بتضغط جامد جدا على المطورين، وفي الاجزاء اللي هي نفسها كانت معنيه بيها انها تبقى متشطبه عشان ما نبنيش مدينه اشباح جديده. فعلى الاقل مدينه اشباح دي فعلى الاقل لو مش هتسكن اجر. فبص، فرجوعا لسه ما جاوبتكش لغايه دلوقتي. التشطيب آفة العقار في مصر، وناتج عنها حجم المشكله من 10 ل 12 مليون عقار معطل في مصر، من شأنهم يحلوا مشكله الاسكان. وانت متخيل ال10 ل 12 مليون عقار دول متجبس فيهم فلوس قد ايه؟ بلاوي. دول ياخدوا الاقتصاد المصري في حته تانية خالص. بس يعني ده اللي حصل ده اللي حصل ده بس ده في الاخر دي فلوس يعني اتجبست في القعده. الحل اللي انت بتقول عليه ده للمستقبل، لو شركات العقارات كلها ابتدت تسلم متشطب. تعالى لي بقى احكي لك بقى على ماي اكسبيرينس. لسه الموضوع مش بالسهوله دي. لا مش قصدي، بس قصدي اللي حصل ده ايه حله؟ له حل في رايك الشخصي؟ انا من مدرسه كل حاجه وليها حل، بس دي مشكله عويصه يعني، محتاجه مخمخه ومحتاجه عقول ومحتاجه ثينك تانكس كبيره جدا عالميه تقعد تفكر معانا ازاي نحل معضله ال10 ل 12 مليون عقار معطل في مصر، لان هم من شأنهم ان هم ينعشوا الاقتصاد المصري، ومن شأنهم يحلوا مشكله الاسكان، ومن شأنهم ينورماليز او يظبط الداينامكس بتاعت السوق. فموضوع كبير جدا. انت عايز تطلع بفلوس شكلك تبقى عينك لمعت. والله العظيم فجأة جات لي فكره، احنا نفتح مشروعنا وانت شركه تشطيبات بالايجار، فاهم يعني اسمها ايه، انستولمنتس، بالتقسيط قصدي. فنخش نمضي مع الشخص، نشوف هو يقتدر على ايه، زي الطوبه كده، ونشطب له تراك كامل، وهو يقعد يدفع لحد ما ناخد. ما انا اصلا انا كنت بساله وده هو اللي يمولنا بقى. ودي كانت بس انا باصص لك قال يعني مش مهتم، كاني مش عايز تمويل ولا حاجه. انت جاوبت على جزء كبير جدا من السؤال. ليه بقى؟ تعال اقول لك من التجربه، الموضوع مش سهل. انا كنت اظن، ولما جيت اعمل بوتيك ديفلوبمنت كده صغيره، وقلت ايه، انا هغير السوق زي ما انت عينك لمعت كده، انا هغير السوق وشايف حجم المشكله وعارف الارقام والحاجات دي كلها، انا مش هبيع غير متشطب. بس طبعا كنت من السذاجه في الوقت ده اني فاكر يعني هو مفيش حد فكر فيها يعني، ما المطورين ما شاء الله فطحله في السوق يعني انا اللي جبت التايهه ان انا هبيع المنتج متشطب. فوجئت بواقع أليم ان الزبون، على فكره مصر زمان ما كانتش بتعمل غير عقار متشطب. مدينه مصر لما كانت اسمها مدينه نصر سابقا، الشركه كانت بتبني العماره وتشطبها وتبيعها متشطبه بجد. بس الناس تخش تقول التشطيب مش عاجبني. انا بقول لك بقى عندنا مشكلتين بداوا يحصلوا ده تاريخيا. اول حاجه الكومبيتيشن بدات تزيد، والاول ده كان موديل مقاولين، فهو بيبني العماره ويبيعها. وبعدين بدا يخش الكونسيبت بتاع الاوف بلان، وبدات الكومبيتيشن تزيد شويه في التسعير بالذات، فبداوا يشيلوا شويه اليمنتس. طب اخليها 3/4 تشطيب على المونه والمحاره والبتاع، وهو يبدا. والناس بسبب الحته اللي انت بتقول عليها دي كمان، ان اكتشفوا الناس بتخش تعدل على اللي هو عمله. طب احنا ضيعنا فلوس ليه؟ طب هو مش عاجبه التشطيب بتاعي، طب يشطب هو. تراكم من كذا هابت او حاجات حصلت في السوق خلت الناس تبعد من التشطيب، بالذات ان في الاوف بلان سيلز اللي احنا الناس ولا الشركات. الاثنين. الناس مش عاجبها مستوى التشطيب او الذوق، والشركات
بدات حاسه انها بتاخد ريسك فيه كمان. خلي بالك لما دخل بالذات الاوف بلان سيلز، انا لسه هبني كمان في خلال 3 سنين او في خلال 4 سنين، واكتر حاجه ممكن تتاثر بالانفليشن او بزياده بتاع المواد التشطيبيه اكتر من الحديد والخرسانه. فعلا لكن ممكن يلبس. لا في بقى بتتكلم في تفاصيل كتير جدا، واكسسوارز واوكر ومفاتيح كهرباء ولمض وسيراميك وخشب ومش عارف مين. لا على فكره ده انت دلوقتي بتتكلم، انا طلع لي مليون الف مشكله وسبب في دماغي. يعني انا اصلا كواحد هشتري، ممكن اول حاجه هتيجي في دماغي بصراحه انه هتسترخصوا، اكيد هيسترخصوا. ما انا بس الاضرار لا ده حقيقي. ما انا بقول لك بص، انت بتجاوب على السؤال. انا اللي اصطدمت بيه بقى الواقع اللي اصطدمت بيه ايه، نزلت وبالعكس وقلت للناس يا جماعه ده انا جاي من بره وهعمل لكم تشطيب مش عارف مين وهنعمل ايه سوبر لوكس وساعات بسمع حاجات حتى بتتقال ساعات على السوشيال ميديا يقول لك ايه سوبر هاي مش عارف ايه لوكس، ببقى عايز لهم اللي هو ايه يعني اللي هو عامل ايه يعني. فانا عملت المنتج ده فعلا يا جماعه، احنا ما بنبيعش غير متشطب. وكان يجي لي ناس تقول لي لو سمحت انا عايز الفيلا بتاعتي مش متشطبه، انا عايز اعمل بتاع انا اسف ما ببيعش غير متشطب. والتزمنا بهذا الامر والمشروع سولد اوت الحمد لله. بس تعال احكي لك بقى المعاناه لغايه ما وصلنا للموضوع ده. المشروع نجح بعد كده لانه فعلا كان مشروع مميز والناس بدات تتكلم عليه وتجيب بعضها، وكان مشروع ملموم في الاخر كعدد وحدات، فالريسك فيه محسوب كبير. لو انت عرفت تقنع 10 كنا في حاله المشروع بتاعنا، هو لو كل 10 واحد من ال10 دول جاب واحد تاني خلاص العجله دارت، والمشروع وسمعته فعلا بدات تنتشر والحمد لله حصل والمشروع سولد اوت. بس كان الريزيستنس في الاول بقى حتى من ال10 الاولانيين دولت، لو افترضنا ان هم 10 يعني، كان يجي يقول لك حاجتين. اول حاجه انا اضمن منين مستوى التشطيب، فساعتها رحنا عاملين موك اب، ودلوقتي ديفلوبرز كتير بيعملوا القصه دي كلها خلاص، بحيث على عينك كتاجر والناس شافت بعينيها ده المستوى اللي تحاسبني عليه هسلمك عليه ولا لا. وده كان تيرنينج بوينت لما عملنا موك اب في المشروع بتاعنا اسمه كندا. كان لما عملنا موك اب المبيعات طارت في القصه دي كلها، الناس شافت مستوى تشطيب جديد. على فكره انا دايما بقول الذوق الحلو مش بفلوس، الناس فاكره ان انت محتاج تصرف كتير قوي عشان تعمل حاجه ذوقها حلو، ودي المعادله اللي عملناها. عملنا حاجه ذوقها حلو قوي، بس لما الناس بصت عليها لا هيقدروا يعملوا كده. هو الراجل مش مبالغ في الماتيريالز، مش لازم رخام ومش لازم كرانيش ومش لازم مش عارف مين، انا عامل لك ذوق حلو قوي وعاملين منه فرايتي. عملنا 3 باكجز فعشان نرضي جميع الاذواق. ورق الحائط ايوه فالموك اب ومستوى التشطيب خلى الناس تصدق شويه. بس كانت اول معضله ان انا عايز ذوقي، فعملنا 3 باكجز نعالج بيها الحته دي كلها وطمناهم ان احنا نعمل جود كواليتي. يبقى المعضله الاساسيه، انت هتشطب بكام؟ لا يا عم انا هشتري اللي جنبك اللي مترو ارخص منك. احنا عندنا مشكله في الصناعه بتاعتنا دي، المتر بكام يا عم؟ انت عايز ايه؟ الفاليو ده بالنسبه لك مناسب ولا القيمه دي مناسبه؟ زي الشبه اللي كنت بقول لك مالكش دعوه العقار بكام، المهم تدفع كام في الشهر. نفس القصه، انت عايز ايه؟ عجبك الفيلا دي بالمساحه دي بالتشطيب ده؟ والله هي بكذا، لو السعر ده مناسب ليك في حاجات تانية اقل وفي حاجات تانية اعلى وفي القصه دي. فكان دايما الآفة بتاعت لا انا هشتري اللي جنبك نفس المساحه، انت شقه 100 متر وهو شقه 100 متر، بس هو مش مشطب هو مش متشطب فكذا، فبالنسبه له فكاتب بره ده شورت تيرم شويه، انا بص تحت رجلي شويه. لا يا عم انا النهارده كفايه عليا ال 2 مليون جنيه، انت عشان متشطب بتقول لي ب3. لا يا عم انا يعني ان هو هيلبس كمان كام سنه. يا باشا الصدمه اللي بتحصل كل تعالى مره بقى تعالى. احنا كذا مره على فكره هو ممكن يبقى عامل حسابه ان كمان كام سنه هبقى اترقيت وبتاع، فبالنسبه لي التشطيب هتبقى بس الواقع من اللي شفناه في حاجات كتير جدا. سيبك احنا عمالين نستخدم المثال بتاع ان هو بعد ما بيستلم بيلاقي نفسه محتاج قد ثمن الشقه، والله ساعات 3 أضعاف ثمن الشقه. ايوه طبعا، بالذات بقى على فكره، ودي بيتخبط فيها المقتدر اكتر طبعا للفيلل والمساحات طبعا. الكبيره، وبيبقى راح خد له مش عارف فيلا 1000 متر على ارض 2000 متر على مش عارف مين، وفجاه يلاقي متر التشطيب بقى بكام، فجاه يلاقي نفسه كانت واقفه عليه. انا بقول لك ارقام دقيقه في مشاريع فيري بريستيجيوس وراقيه جدا جدا جدا. كانت الفيلا ال1000 متر الكلام ده بقى مثلا من 20 سنه، كانت الفيلا ال1000 متر هناك ب4 مليون جنيه بالقسط على 4 سنين مثلا، كان ساعتها ده الشائع يعني كمدة سداد والحاجات دي كلها. فيلا ضخمه جدا وفي كومباوند بقول لك راقي جدا وبتاع. وبعدين فجاه دخلنا في ثوره وتعطلت والدليفري اتاخر، وبعدين هو تعثر بسبب برضو ظروف اقتصاديه ومش عارفين. فجاه لقى نفسه 10 سنين من يوم ما اشتراها ومحتاج
15 مليون 16 مليون عشان يشطب. لانها مساحتها كبيره جدا، مش عشان هو راجل مسرف هي مساحتها كبيره ومحتاجه، ده انت بس كهربتها وتكييفاتها ومش عارف وجنينتها وحمام السباحه ومش عارف مين. فبقول لك ساعات الحاجات الغاليه بتتضرب اكتر كمان في الحته دي. الشقه في الاخر لما تضرب الدم هي كام متر، هتكلف كام واحد، فاقدر لو استلفت او لو ايه كل ما يجي لي قرشين في ناس تيجي تقول لك ايه جبت الارضيات جبت الصحي جبت مش عارف مين، لكن في الفيلا ممكن تلاقي نفسك قاعد 40 سنه بالمنطق ده علشان تشطبها يعني. فاحنا تاني الموضوع ده موضوع كبير قوي. حلوله انا بقول لك احنا عانينا ان احنا نحاول نبيعه المنتج متشطب، فالحل بتاعه شبه اللي باسل قاله ده. الحل بتاعه ان انت تعمل للناس حلول تشطيب بس تخش عليه في الوقت المناسب. صح. اشتري يا باشا اليونت بتاعتك مش متشطبه في الاول، ما تحملش هم تمن التشطيب ده هيبقى كام. وقت الجد مش تجي تستلم، تعالى انا عندي ليك كذا بالقسط على بالطريقه وانت بقى تبقى جايب ومخزن وحاطط وبتاع وبتبيع بالظبط. فليها حلول وشغالين عليها. السوق بدأ يعي ليها. النهارده هتلاقي المطورين الكبار كلهم بالذات الشقق بيحاولوا يبيعوها متشطبه، لان الصداع الرهيب كمان بتاع انك اشتريت شقه وشطبت وسكنت واللي جنبك لا، ويجي بعد 4 سنين بقى انت بقالك 4 سنين ساكن في العماره، يجي بعد 4 سنين الساكن اللي جنبك الجديد قرر يشطب دب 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 تلاقي بقى دبدبه بيحكي مشاكلنا وبهدل لك احنا حلقات باظت على فكره الصاروخ، وبهدل لك السلم وبهدل لك الممر والطرقه اللي ما بينكم وبتاع والحاجات كلها والاسانسير. ففي العمارات المطورين الكبار النهارده بداوا يعوا لهذا الامر وبداوا يبيعوا الشقق متشطبه. الفيلا اللي بيقول لك ايه صداعها اقل شويه، انت كده كده مستقل اللي بعيد عن اللي جنبك شويه، ودي عاده فعلا بيبقى فيها عنصر الذوق والماتيريالز والحاجات دي بالظبط. فلا زال الفيلا اللي بتتباع معظم السوق بيبيعها مش متشطب. بس هقول لك حاجه مثال عندنا في مصر هيجنني، الساحل كله دلوقتي بيتباع متشطب. سؤال سريع واجابته تبقى سريعه، ما وعدكش بس في يومنا هذا العقارات او الاستثمار في العقارات ولا الذهب؟ طبعا انت بتسأل الشخص الغلط لان شهادتي مجروحة، بس خليني احاول اقول اجابة براجماتيك شوية او يعني من واقع الرياليتي بتاعت السوق. يعني انا دايما بقول تاني الذهب بص في خلط ما بين الادخار والاستثمار ومخزون القيمة. دول 3 حاجات مختلفين وكل واحد منهم ليه التول بتاعته. عشان كده انا دايما بتعب جدا جدا لما حد يجي يقول لي انا هبيع عقار واربطه في شهاده. انا تاني مش كل الناس فاهمه الفرق ما بين ال3 حاجات ديت، بس ده فهم دقيق جدا ومهم جدا في اختيارك للاداه اللي انت عايز تحط فيها فلوسك. بلغه المصرفيين لغه البنوك الشهادات دي اسمها اوعيه ادخاريه. عمرنا ما سمعنا عن واحد بقى ملياردير عشان رابط شهادات بقى له 80 سنه. مفيش حاجه اسمها كده. دي مش معموله عشان كده على فكره. انا مش يعني المصرفين يتفقوا معايا، الشهادات والحاجات دي مش معموله عشان تنمي فلوسك، دي معموله عشان تحارب التضخم، فتحافظ لك على كمان حتى مش بس هي ساعات عمرها ما بتميت التضخم، بس هي علشان انت عندك expenses او مصاريف في الشورت تيرم او في القريب بالفتره الكام سنه اللي جايين دول، فما ينفعش تجبس الفلوس دي في حاجه بعد كده ممكن ما تعرفش تبيعها لما تحتاج فلوسها او حاجه كده. فانت بتحطها في اوعيه ادخاريه بتجيب لك عائد بدل ما الفلوس عماله تتاكل بالتضخم عشان تعرف تغطي احتياجاتك ومصاريفك. فدي الاوعيه الادخاريه. الذهب انا دايما بقول هو مخزون للقيمه وليس استثمار. انا مره عملت معادله ديت لبزنس العيله. احنا بنفتخر دايما ان جدي الله يرحمه هو اللي بدأ بزنس العيلة، وكان بدأوا بمبلغ زهيد جدا سنة 38 بدأ البزنس كله ب5 جنيه. وبنفتخر دايما بهذه القصة. راجل عصامي وبدأ ب5 جنيه. لا 5 جنيه مصري ساعتها، بس كان الجنيه المصري ساعتها اغلى من الجنيه الذهب غالبا. يعني سنة 38 بدأ البزنس بتاعه ب5 جنيه. لو كان انا عملت الحسبة دي فعلا، لو كان اشترى بال5 جنيه دول ذهب سنة 38 وسابهم ونام عليهم، لان بالعكس ده القيمة الحقيقية في الذهب انك تشتري وتنام عليه. لان في ناس كتير بتقول لك يا انا بعت بدري ده زاد بعديها. لا انا هفترض انه اشتراهم سنة 38 وسابهم لغاية النهاردة. انا مش فاكر الرقم دلوقتي، بس مش فاكر ال5 جنيه ساعتها بقت مش فاكر 200,000 جنيه. على فكرة لما تقسم 200,000 جنيه على 5 جنيه عدد الاضعاف مرعب. بس هو
تاني هو مخزون للقيمه وليس اداه استثمار. فيرسز ان هو حط ال5 جنيه دول في شغل، حطهم في بضاعه ودور البضاعه وحط وكسب وقلب الرزق ودور راس المال، فنفس ال5 جنيه دي اتقلبت 4-5 مرات في السنه، وبعدين كبرت فبقت الخميره قد كده، وبعدين حطهم في حاجه تانية، وبعدين بدا يطلع منهم فائض ويشتري بيهم اصل، وبعدين بقت ارقام في حته تانية خالص، بقت شركات وبقت ناس شغاله وبقت عماله وموظفين واسيتس ومصانع ومخازن وشركات تتفرع من بعض بتاع. صح. ادوات الاستثمار غير ادوات الادخار غير مخزون القيمه. انا ما وعدتكش اني هجاوب بسرعه. لا بس عجبتني. الذهب مخزون للقيمه خطير، بالذات لما بيبقى في ظروف بنسميها فولاتايل او متغيره بطريقه سريعه. فالذهب ساعتها في الشورت تيرم بتحافظ فيه على قيمتك. وفي مصر بالذات انت بتحافظ على القيمه في عاملين في الذهب، ان هو سعره مربوط بالدولار، وان الذهب نفسه بيزيد في بورصه للذهب او في سعر للذهب متداول يومي. فلو الذهب نفسه زاد والدولار كمان زاد، فانت كسبت مرتين في هذا الامر. ولكن يبقى الذهب نفس الجمله اللي انا قلتها على عمرنا ما شفنا واحد بقى ملياردير عشان رابط شهاده 80 سنه، عمرنا ما سمعنا عن واحد حاطط الذهب تحت البلاطه وفجاه بقى ملياردير. خد هيستوريكلي زي ما انا بقول لك، حسبتها قبل كده من 38 للنهارده، خد هيستوريكلي على 100 سنه الذهب زاد قد ايه، مضاعفات مش قليله، بس doesn't create value. مش هو ده اللي بيعمل مضاعفات في القيمه الحقيقيه لثروتك وتعمل اضعاف وقصص بقى اللي بنسمعها في البيزنس عمرها ما تحصل الا من بيزنس، والعقار بيزنس. انا عشان كده بقول لك شهادتي مجروحه فيه. وعلى فكره دي بقى الخد عندك اللي جايه دي احصائيه عالميه موثقه، 90% من مليونيرات العالم اتعملوا من العقار. فعلا؟ العالم 90% من مليونيرات العالم اتعملوا من العقار. فالعقار صناعة ضخمة وفيها البعد الاستثماري، فانت ممكن في العقار تضاعف ثروتك والاكتر واكتر في البيزنس بصفة عامة. حط فلوس في البيزنس وشغل ودور راس مالك واقلب واعمل، هذه كلها دي اللي ساعات بنقعد نسمع قصص يقول لك بدأ البيزنس ب10,000 جنيه وبقى البيزنس النهاردة بمليار. في امريكا يقول لك بدأ في الجراج بتاع البيت $5,000 استلفهم من مش عارف مين وبقى النهاردة كام مليار دولار. This can only happen في البيزنس. عمرها ما لا تحصل في ذهب ولا عمرها تحصل في شهادات او اوعيه ادخاريه. فده اجابه مش قصيره قوي عن سؤال الذهب ولا العقار. بس انت لما بتقول العقار بزنس عقار، انت بتتكلم من واحد دخله بقى مش اللي هو بيشتري عقارين 3، لا انت بتتكلم من واحد دخله كهو ده الحاجه التجاريه اللي هو شغال فيها، صح ولا ايه؟ لا انا كان اكشلي سؤالي نفس سؤالك، ان هو هل هو من ناحيه العقارات من الناحيه الاستثماريه ولا من الناحيه الانشائيه بقى ان هو يبقى ديفلوبر ولا دي هضحكك. هو النهارده بعد التضخم وبعد الظروف الاقتصاديه اللي احنا مرينا بيها وزيادات الاسعار والحاجات دي كلها، معظم ابعد تاني برضو عن في نوع معين من العقار لفئات المحدوده الدخل والقصه دي كلها. معظم حتى على فكره في شريحه معينه من محدودي الدخل، اقل عقار في مصر بقى بكام النهارده؟ لا ما اعرفش، مش عايز افتي. انا بقول لك النهارده في حاجات اسكان اجتماعي او ده في الرينج ده النهارده، ودي لقطه. ده اللي بيسمع عنها ما بيصدقش نفسه. دي تجاوبك على حته الاحصائيه او توثق لك الاحصائيه اللي انا لسه قايلها. ففي كام واحد في مصر يمتلك عقار ب1,000,000 جنيه وطالع؟ كتير. ففجاه بقى في ناس كتير على الورق مليونيرات بسبب العقار. تمام. فقيس بقى على كده انا مليونير. فانت مش محتاج لا تبقى مطور ولا بالعكس. قيس بقى، تتخيل بقى لو انت مطور او انت كونتراكتور او انت مستثمر عقاري وبتشتري 1 و2 و3 وتاخد العائد بتاع ده وتحطه، فده اللي اقتنع عقار عشان يسكن فيه بقى مليونير. تخيل بقى اللي بيتاجر فيه واللي بيستثمر فيه واللي حاطط نفسه خطة وهشتري 2 وبالعائد بتاع مكسب واحدة هشتري 2 تانيين واكبر البورتفوليو والدماغ استثمارية. ده انت you can do wonders. يعني ممكن تعمل العجب فعلا في القصة دي. وشوفنا أمثلة في مصر، حتى مش محتاجين بقولك نبعد بعيد، في أمثلة في مصر كتير جدا. الناس في فترة البوم بقى بتاعت المجتمعات العمرانية الجديدة، التجمع الخامس وزايد أكتوبر والقصة دي كلها، اشترى بكام والنهاردة بقى يساوي كام. بس ده لسه لحد النهارده عمره ما هينتهي.
مش كنا بنسمع زمان عن تلاقي اهالينا بيحكوا لنا يقول لك دي الشقه كانت، انا بسمع القصص دي، ده انا بسمعها كل يوم دي. انا بسمع القصص دي انا عندنا بفتكرها بقى. كل يوم بس إحنا- 50,000 جنيه في روكسي، برج روكسي. أيوة. انا طبعا انا عايش في شركه مدينه مصر اللي هي من سنه 59، فبسمع بقى القصص دي. يقول لك ده كانت الشقه في عباس العقاد مش عارف ب 3000 جنيه بالقسط على مش عارف مين سنه كام و60 وسنه كام و70 والحاجات دي كلها. ايه ده؟ ايه الرقم ده؟ يعني ايه 3000 جنيه؟ يعني ايه 3000 جنيه؟ ده الحد الادنى للاجور النهارده 3000 جنيه. فده اجر شهر بتاع حد في مستوى دخل ضعيف. بس ده اياميها 3000 جنيه. انا بقول لك لو كان بقى ساعتها لو كان ساعتها حد قال اللي بيشتري شقه ب 3000 جنيه دي هتبقى ب 3 مليون جنيه، يقول لك يا عم انت مجنون، ايه اللي انت بتقوله ده افلام خيال علمي كده بمعنى الكلمه. وبنسمع كل على فكره في كل حاجه، وتقول لك العربيه كانت مش عارف كام، والعربيه المرسيدس الاي كلاس ولا اللي كانت ساعتها بقى الاس اي ال 300 اس اي ال التمساحه والمش عارف الزلموكه والبتاع، كان في حاجات كده. يقول لك كانت الزيرو بتاعها جايه من المانيا مش عارف مين ب 22,000 جنيه. تصدق لو كان ساعتها اللي بيشتريها ب 22,000 جنيه تيجي تقول له فين يا عم النهارده؟ بس بره الورق انا دايما خوفي لو ان انا جيت حطيت مثلا فلوس في ريل استيت، وناس كتير كده برضو، ان هو طب ماشي حلو تمام عايز ابيع بقى، هل في حد معاه كاش يشتري الحاجات دي؟ طيب احنا تطرقنا لحته بسيطه في الحته دي لما انت قلت لي اللي عايز يبيع ازاي الناس بتاع في وسائل ناس بس محتاجه تغير المايند سيت بتاع ان انا هدفع في الشهر قد ايه، مش هي بقت بكام بالتمويل العقاري. لان احنا لازلنا عندنا تحدي كبير اسمه الانترست ريت العالي او فايده البنك العاليه عندنا في مصر. بس خلي بالك عاده تاني انا بحاول اضرب امثله كتير جدا تفك لك العقده دي شويه. في جزء منه في ادوات تمويليه بدات تبقى متوفره والناس محتاجه تكونسيدرت او تفكر فيها، وفي حاجه تانية ان عاده برضو هي مش يلا انا طلعت من جيبي سي النهارده عايز اشتري شقه ريسيل من حد كاش ب 3 مليون جنيه. هي مش ان انا هطلع من جيبي 3 مليون جنيه، انا بعت شقه قديمه موفرت لي 1.5 مليون ورحت مزود عليها مش عارف 500,000 فبقى معايا 2 مليون من ال3، فرحت للراجل اللي هشتري منه قلت له طب خد 2 من ال3 واقسط لك الباقي على سنه. في يعني في داينامكس، والدليل ان السوق شغال. السوق شغال وبيفضل دايما الريسيل. خلي بالك بقى هي دي اللي مخليه الريسيل يفضل شغال دايما. الريسيل لما بتقارنه بالبرايمري سيلز او المبيع الاولي من المطور العقاري بيفضل دايما سعره شكله مغري، مع ان على فكره هي تقريبا هي لان لو تفتكر واحنا بنتكلم على طوبه المطور بيبيع لك سعر 8 سنين. فانت لما بتيجي تشتري ريسيل وكاش النهارده بيبقى ناقص 3 سنين فبتلاقي بالظبط فلا او حاجه موجوده وخلاص وخلصت ومتشطبه وشغاله ومش عقار معطل. فانت بتيجي تقول له تلاقي الريسيل يونت اللي هي ال 100 متر دي ب 3 مليون جنيه فيرسز ان انا اروح ادفع 7 مليون جنيه في حاجه جديده لسه استلمها كمان 4 سنين. لا يا عم اموت نفسي واتصرف واخد قرض وابيع الشقه القديمه واعمل مش عارف مين عشان اشتري دي. يعني هل ده معناه ان لو واحد معاه كاش جامد، واحد قالوا على حد كده معاه كاش وفجاه طلع يجري وقام شاري مثلا من الحاجات الريسيل 50 60 واحده وكلهم متشطبين وقعد يا لهوي ده كاش قد ايه ده يا كريم؟ ما انا بقول بقى لو لقيت لك حد بص انا ضد فكره اللي بلغه السوق عندنا بنسميها التسقيع. حاول دايما تفكر ازاي تكريت فاليو. فانا لو معايا هذا الكم من الفلوس ده فند بقى ساعتها ده مش بتاعه عايز اشتري بقول لك 50 60 شقه قائمين متشطبين ريسيل كاش، انا ساعتها حاجه من الاثنين، يا اما فعلا اروح اشتري الشقه ديت بس ابدا افكر ازاي اجرها تمام فبدا اطلع منهم بيزنس مش ان انا اسيبهم وانام عليهم اكتر. كده بقول لك انا ضد فكره التسقيع شويه، مش دي اللي بتكريت ريل فاليو. سام تايمز ات داز في العقار. يعني نسمع عن اللي اشترى ارض المتر ب 2 جنيه وفجاه بعد كده بقى ب 3000 جنيه لانه حظه حلو طلع في منطقه بعد كده شقوا فيها طريق ولا عملوا فيها مستشفى ولا عملوا مطار جنبه والقصص دي فبتحصل. بس ما ينفعش تبني عليها طبعا الكيسز دي. ده دور دايما ده في العقار وغيره، بس دور دايما ازاي تكريت فاليو او ازاي تزود قيمه مضافه للحاجه. فيا اما تشتريهم وتاجرهم او ساعتها الاذكى واذكى لو حد عنده دماغ استثماريه وفاهم وعارف ازاي يدور الفلوس والحاجات دي كلها ما يحطش الفلوس. فبدل ما يحط ال 100 جنيه دول في 10 شقق لا حط ال 100 جنيه دي مقدم في عدد شقق اكتر واجرهم والايجار يسد القسط ففجاه تلاقي نفسك وبيع 3 بعد كده يسدوا لك جزء من الاقساط اللي عليك. بس دي الحاجات دي فيه دايما ايه ريسك. عشان كده بقول لك عايز حد سوفيستيكيتد شويه وفاهم استثمار وعارف هو بيعمل ايه وعارف يمانج الكاش فلو بتاعه. بس وكأن النصيحه بس في الحته هنا دور دايما ازاي تعظم القيمه. لان ده خلي بالك معنى خطر جدا في كل البيزنسز بتاع ان انا احط فلوس وانام عليها دي في كل حاجه بقى. الناس كتير جدا بتاع تحط الفلوس تحت البلاطه، حط الفلوس وزي ما قلنا شهادات ما بتعملش مليونيرات. القصه دي اشتري ارض وسقعها وبتاع.
دي ممكن تبقى ضربة حظ بس تاني. وفي مصر لان السوق لسه ريسكي، بتبقى انفليشنري ريسكي. وبتاع بتحصل، بس حاول دايما نصيحتي تدور ازاي تزود قيمة مضافة على العقار او البيزنس بتاعك عن انك تفضل قاعد جنبه. في الحته بقى اللي انت كنت بتتكلم عليها على الستينات والثلاثينات والخمسينات وايام ما كانت الشقه ب 200 جنيه وحاجات كده. انا جدي الله يرحمه كان سفير، تمام. فكان عنده شاليهين، شاليه في الساحل، تمام، في القريه الدبلوماسيه، اوكي. وشاليه في العريش، تمام، جنب اوبروي كده، حلو. والشاليه اللي في الساحل ده كان صف اول يا باشا، انا فاكره انا كنت بلعب فيه، صف اول على البحر على طول في قريه الدبلوماسيين اللي هي ديبلو. يس. وفي العريش كان في الرمله تقريبا، بس كان ستاند الون، ما كانش في قريه. وهو كان هو كان بيحب يشتغل بايده في الاجازات وكده. فبتاع العريش ده كان اشتغل بايده كتير قوي فيه، فكان له معزه خاصه. والعريش كانت تحفه قبل الحاجات اللي بتحصل دلوقتي. فقرر ان هو في وقت يبيع واحده من الاثنين. فطبعا ده على الساحل. المنطقي على الساحل. باع يا باشا الساحل، خلى القريبه لقلبه. وخلى القريبه في قلبه. فاللي في قريبه في قلبه احنا ممنوع، وجعت لي ممنوع قلبي. نخش العريش اصلا. فاهم؟ اتعمل عليها جواها نفق اصلا تقريبا كده. وبتاعه الساحل كان ممكن دلوقتي تبقى طبعا يا نهار اسود 50 مليون جنيه. بص، درس المستفاد في اللي انت بتقوله يا باسل دوت درس مهم جدا. وعلى فكره جدي الله يرحمه علمنا درس شبه ده في البيزنس. ما تخليش يعني ما تدخلش العواطف كتير في الموضوع. على فكره مش شرط يبقى القرار اللي عمله ده غلط، لان هو ممكن يبقى عنده القيمه المعنويه بغض النظر يعني. طبعا ممكن كانت تبقى بيزنس، بس ما هو وقتها الساحل كان ولا حاجه يعني. كان العريش اصلا اروش بكتير. بالظبط. ما انا بقول لك عمرك ما هتعرف فعلا الفيوتشر فيه ايه او المستقبل اني منطقه. في حاجات كتير زي ما قلت لك اللي هي بتبقى ضربه حظ، شويه اشترى ارض في اخر الدنيا وفجاه شقوا طريق بقت اهم منطقه في البتاع. فدي بتحصل في العقار شويه. بس في البيزنس بقول لك دايما حاول على قد ما تقدر بعيدا عن المثال دوت ان ما تخليش العواطف تتحكم. على فكره المشاعر والعواطف انا دايما بقولها كمدرسه اداره عندي مهمه جدا في اتخاذ القرارات، بالذات في الحاجات اللي بتخص الاشخاص. بس في الاخر في قرار استثماري احنا خدنا تجارب كتير جدا. كنا وبعنا شركات واشترينا شركات. فلما كنا بنبيع شركه من شركات العيله اللي هي جدي بدأها سنة كام، فالناس كانت تقول لك انتوا ازاي تبيعوا جدك بدأوا سنة كام؟ بقول لهم هو اللي علمنا كده. كان دايما يقول لك، حتى هو وصانا وصية غريبة جدا، قال لك ما تسميش الشركة باسم العيلة. هتلاقي على فكرة دي عادة في العالم. شركات شركات عالمية كتير جدا اسمها مرتبط باسم العائلة اللي بدأت الموضوع ده. كل حاجة بقى عالميا، فورد ومارس وبروكتر اند جامبل وهيولت باكرد وكل الحاجات دي اسامي عائلات واسامي اشخاص، بس بره بيعرفوا يكوربريت الموضوع ويقلبوا براند والقصه دي كلها. وخلاص اصلا بتوصل بعد فتره ان مش نفس العيله هي اللي بتدير والقصه كده. في مصر اسامي عائلات كتير جدا مرتبطه بشركات. بس هو كان دايما يقول لنا ما تربطش اسم العيله باسم شركه ممكن تبيعها في يوم من الايام. فما تبقاش بعت اكويتي في اسم العيله وبعد كده اي حاجه بقى عميل يشتم في اسم الشركه فيشتم في اسم العيله. اي حاجه وارد شركه تكسب وشركه تخسر، فيجي يقول لك الشركه اللي باسم العيله دي فلست، فيبقى بيقول لك اسم العيله هي اللي فلست او خيشت او اي حاجه بقى. فتلاقي احنا في بيزنس العيله كلها دايما بنكريت براندز. انا دايما بقول احنا اتربينا اون كرييتنج براندز، وبنعرف نعمل الحته دي حلوه. ازاي تكريت براند وتلمعه ويبقى اللويالتي او ولاء العميل للعلامه التجاريه وليس للشخص. فالحته دي مهمه قوي يعني. انت اللي فكرتني بيها وانت بتتكلم في الحته دي كلها. وعشان ما ترتبطش عاطفيا بقول لك خلاص انت ده براند في الاخر، يلا احسن حاجه ليه دلوقتي ان حد تاني اللي ياخده ينطلق بيه، يلا. بس ليه الساحل عامل كده؟ ليه قاسي قوي كده الساحل ده؟ وبعدين اصل مصر معروفه ببحورها وبشواطئها وكل حته فيها حلوه. والساحل على فكره ده اصلا فيه رطوبه اساسا، ده يعني ليه؟ بص انت وليه في مبالغه؟ هو باسل اللي بيحب الساحل قوي اصلا. على فكره انا هضحكك، ما بحبوش خالص. انا هضحكك، انا زي باسل ومقل جدا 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 في مروحي للساحل كمصيف لاسباب كتير من ضمنها اللي انت قلتها. انا بحس ان الجو مش احلى حاجه في الدنيا، وانا شخصيا فدي ناس كتير بتتفهمها، انا مش بتاع بحر قوي، مش محب قوي للووتر سبورتس وان ينزل البحر والعب العاب في البحر والحاجات دي كلها.
وبالنسبه لي الانكم والرمله وبالنسبه لي يا عم بقول لك ايه عارف جايبيني تعسفوني هنا ولا ايه؟ مع ان اللي انا بقوله ده بالنسبه لناس تانية دي الجنه. طبعاً. انا ما رايح مش عايز حد يكلمني، عايز اقعد على البحر البحر الاحمر احلى عامه. بس ماشي ما علينا. فانا بقى ما اعرفش، انا بقول لك انا مش محترف قوي في هذا الامر. في ناس تقول لك لا البحر الاحمر اروح اصطاد هناك، بس البحر المتوسط هناك الرمله مع الشمس مع الموج ما اعرفش، انا ما فهمش قوي لون الميه التركواز مع والشط. وتلاقي احنا كمطورين لما بننقي ارض هناك اهم حاجه الشط ولون الميه والقصه دي كلها. فبص لا شك، بس انا هجاوبك اجابه اقتصاديه هتقنعك، بس لا شك ان الساحل الشمالي في مصر ساحل مميز جدا. لان انت خلي بالك انت بتقارنه النهارده، ما بتقارنه بالمناطق المحيطه، ما هو سوق في الاخر وفي كومبيتيشن. اما بتقارنه بالاسواق المحيطه او بالشواطئ اللي في الاسواق المحيطه، انت ده عندك من المنافسه باقي البحر المتوسط. فانت من افضل الجو بقى في الصيف، ما انت عايز في الصيف تقعد على البحر تتشمس، مش عايز تبقى قاعد بردان. فانت بقيت السواحل البحر المتوسط اللي شمالك بقى في اوروبا والحاجات دي كلها، لا في نفس الفتره دي ممكن ما تعرفش تنزل ميه غير ساعتين في اليوم، والباقي الجو مش مظبط قوي. ورملتك دايما بيقولوا، انا بقول لك انا مش محترف في هذا الامر، بس بيقول لك الرمله مميزه وسهل فبترضي جميع اللي عايز يعوم ومش عارف مين، اللي عايز يقعد على الرمله ما يعملش حاجه، الجو حلو. بس انا تاني بقى برضو زي انت بتقول، والبحر الاحمر حلو وكل حاجه، بس الساحل الشمالي فتاني خلينا نقول نتفق على حاجه، هو مميز للي بيحب المصايف واللي بيحب اجواء معينه، هو مميز. انا نفسي يطلع منه برودكتس احسن من كده بكتير كتنظيم. ولو تفتكر احنا بنتكلم في الاول خالص على التخطيط العمراني، يعني انا احد مشاكلي مع الساحل زيك، انه عشان اتزور في فتره الساحل واقابل اصحابي واقابل قرايبي، مصيبه سودا، ده خطر جدا، وتطلع على الطريق خطر ومش كونفينينت ان النهارده عشان افطر مع فلان اسوق ساعه ونص في الاتجاه دوت في اتجاه مطروح، وبعدين الاقي نفسي معزوم على الغدا في الاتجاه العلمين، فارجع بعديها ساعتين سواقه تانيين. يا جماعه ايه ده؟ ومع ذلك ما يقدر بمليون او مليون ونص بيتباع ب40 و50 مليون. هقول لك بقى الحته الاقتصاديه بقى. التجمع على فكره، التجمع لا زال اكبر سوق عقارات في مصر. لما بنيجي نقسم السوق العقاري في مصر، السوق نمره 1 او الاكبر حصه سوقيه لسوق العقارات في مصر لا زال اللي احنا بنسميه شرق القاهرة، اللي هو التجمع وامتداداته، التجمع وما بعد التجمع دخولا بعد كده على العاصمة الإدارية. يلي ريسنتلي الساحل، كان لغاية قريب جدا السوق نمرة 2 في مصر غرب القاهرة اللي هو زايد أكتوبر والقصة دي كلها. الساحل طغى على الغرب القاهرة وبقى السوق نمرة 2 في مصر حجما بعد التجمع الخامس، ومش هستغرب لو بقى نمرة 1 قريب. حجما ده فلوسا ومبيعات وكده؟ حجم مبيعات. هقول لك تركه صغيره قوي. التجمع الخامس هو ده اللي جاب السيره. انا كنت عايز اقول لك ايه بقى، التجمع الخامس معظم اللي بيشتروا فيه اهل مصر الجديده، مدينه نصر، ناحيه شرق القاهره، او ناس من التجمع نفسها بتشتري حاجه زياده، خلاص هو اشترى هنا عايز يجيب لابنه فهيجيب له جنبه، او شغله هنا او مش عارف مين. فالديماند جاي كله او الطلب جاي كله من منطقه جغرافيه بعينها. وكذلك اللي انا قلته ده ينطبق بالظبط على غرب القاهره، زي دكتور مين بيشتري فيها؟ اهل المهندسين والزمالك وغرب القاهره، او نفسهم هم سكان زايد واكتوبر. الساحل مين بيشتري فيه؟ مصر كلها. مصر كلها واسكندريه كله مصر كلها، والعرب والاجانب والمصريين في الخارج وبتاع، لانه مصيف فاتفقوا كلهم على الفانكشن. هي بقت فانكشن مش جيوغرافيك. انا مش عايز ابقى جنب مامتي، انا مش عايز ابقى مش عارف جنب شغلي، انا عايز اصيف. وده بقى وخلاص، وفي سنوبول افكت او خلاص عدوى زي ما بيقولوا، خلاص بقى ده المكان اللي الناس كلها بتروحه. وده اللي فيه المطاعم في الوقت الصيف، وده اللي فيه ايه اللي خلاه المكان. ما هو في 1,000,000 مصيف في مصر، وفي 1,000,000 بحر. بص هو التطور، ودي اللي انا مضايقاني شويه. يعني مين اول واحد ابتدى؟ لا هقولها لك بمنطق هتفهمه على طول. ودي مضايقاني شويه. احنا في مصر هقول لك بدات ازاي، وهرجع لك لحته الحاجه اللي مضايقاني. بدات في اسكندريه لغايه الستينات والسبعينات بقى، وانت لغايه الستينات والسبعينات كانت اسكندريه، قبل حتى العجمي كانت اسكندريه هي المصيف. اهل القاهره، ده القصص دي اللي بنسمعها من الاجيال اللي سبقتنا، اهل القاهره الصيف يدق من هنا يروحوا اسكندريه، ودق الشماسي وكل الكلام ده. وجليم بقى وكل الحاجات الاهل اسكندريه طبعا يعرفوا اكتر مننا، والاجيال السابقه اللي كانت بالنسبه لها حياتها الصيف
في اسكندريه. ثم بدا الزحف تاني، ما هي بقى سبلاي اند ديماند. انت النهارده بدات اسكندريه تبقى زحمه جدا، فتلاقي شريحه من المجتمع بدات ايه، عايزه متنفس وعايزه حته ارقى وعايزه تبني حاجه على مزاجها. ففجاه انا ما اعرفش الترتيب يعني، بس فجاه مثلا ميامي والعجمي والمنطقه دي، وبعدين فجاه مش عارف اللي هي منطقه الحمام ومش عارف مين والعلمين اللي فيها مارينا والحاجات دي كلها، ويبدا يحصل الزحف لغايه ما النهارده داخلين على مرسى مطروح. اللي مضايقني ايه بقى؟ فده ده تحليل. لا بس انت اقنع يعني، انت رايح ايه ده على فكره انت اقنعتني جدا. انت رايح في حته حلوه، لان انت دلوقتي بقينا شايلين اللوم او مش اللوم، السبب على اسكندريه. طبعا هي بدات من كسيتي كمدينه اكتر من الغردقه. يعني مثلا القاهره اللي هي الكابيتال العاصمه بالظبط، اقرب لها يروح اسكندريه عن ما يروح الغردقه او شرم الشيخ او كده. فكان ده المصيف بالزبط بتاع الناس اللي هو اكتر ناس، وابتدوا صح يفرشوا. تطور بقى السكان بتزيد والتطور العمراني. ولا اللي هي على فكره رغم ان هي واضحه بس مش عارف عمري انا بقول لك على فكره هي دي نفس الترتيب او المنطق في اي تطور عمراني. ما هو القاهره بدات قد كده وبعدين فجاه اتزحمت، طب التجمعات عمرانيه حواليها بدات تكبر، واحنا لغايه النهارده بنقنع نفسنا ان التجمع و6 اكتوبر في القاهره. انا دايما حتى انا اصحابي اللي في 6 اكتوبر بقول لهم معيش فيزا، لما يكلمني يقول لي تعالى لي 6 اكتوبر اقول له معيش فيزا، احنا في بلد مختلفه ما ينفعش. فده تحليلي للمصيف او الساحل الشمالي بدا ازاي. اللي مضايقني دي حاجه في مصر، في العمران بتاع مصر، في اي حته في العالم المنطقه كل ما بتقدم كل ما قيمتها بتعلى. فانت بتلاقي لغايه النهارده داون تاون لندن اغلى سعر متر وارقى صح. منطقه في انجلترا كلها من غير ما يغيروا الاركتكتشر او العماره بتاعتها. بالعكس، ده هي حلاوتها في عتاقتها كده وجمالها. وطبعا هم عندهم نو هاو في المحافظه على المباني، فتلاقي المبنى عمره 200 سنه وكأنه لسه مبني امبارح. هنا العكس. احنا هنا لان ما عندناش، انا بأرجعها المشكله جايه منين اللي مضايقاني دي، بأرجعها ان احنا ما عندناش ثقافه الصيانه. ففي حلول النهارده والمطورين كلهم عمالين يحاولوا يشغلوا بالهم بهذا الامر، بس المناطق بقى القديمه في مصر كل ما بتقدم قيمتها بتقل. والناس بتهجرها عشان بتقدم، وتلاقي بتقدم خلاص ما تعملش من غير صيانه. عده عوامل. بمعنى الكلمه انا بقول لك عده عوامل، الصيانه جزء فبتقدم، فبتلاقي العماره بقى شكلها قديم، ما تعملش عليها ابجريد، الاسانسير ما اتغيرش، السلم مش عارف ما دخلوش فيها انفراستراكشر، وبالذات في اسكندريه كمان من سبب العوامل طبعاً الصرف الصحي مش عارف مين. وزود عليها عنصر، احنا عندنا مشكله كبيره جدا في مصر، زود عليها عنصر ان حصل مشكله في فتره كبيره جدا في اللي احنا يمكن لمسنا حته منها، حته الاستخدام والتراخيص والحاجات دي، وكان فيها مشكله فان السكني بيستخدم اداري. طب يا جماعه هقول لك حاجه هتبلو يور مايند يعني في الارقام والحاجات دي كلها. العماره اللي كان فيها 20 شقه دي كان المفروض ساكن فيها 20 اسره، فبالكتير في 4، فبتتكلم في 80 فرد. العماره كلها المخطط ليها ان يسكن فيها حوالي 80 فرد لو متوسط الاسره 4 افراد. فكان معمول حساب الصرف والكهرباء والمية او البنية التحتية كلها انها تستحمل 20 اسرة في 4 ب80 فرد، استهلاكهم بقى المية واستهلاكهم لكل الحاجات الاساسية دي. وبرضو كان معمول حساب ان هيركن قدامها لو افترضنا 20 اسرة في عربيتين 40 عربية، فمعمول جراج يشيل 40 عربية بشوية عربيات قدام العمارة بضيوفهم بتاع، اخرنا هنستحمل لغاية 60-70 عربية. اللي بيحصل ايه بقى؟ الشقة الواحدة بتتقلب مكتب فيه 60 موظف. فبقت العمارة اضرب بقى الارقام. ده بقى مول. شقة في متوسط مش هقول لك كل شقة فيها 60 موظف، 20 شقة في متوسط 20 موظف، فانت هيركنوا فين وكم عربية واستهلاكهم للمية وبتاع، فبيحصل تهالك للبنية التحتية. فتلاقي بقى المجاري طفحت، وتلاقي المشاكل اللي احنا عمالين نعيشها ومش عارفين اسبابها. فمفيش ثقافه صيانه، فالحاجه بتتهالك، الاستخدام مش زي ما تخطط له، فالبنيه التحتيه بتتهالك، ويحصل زحمه ويحصل عشوائيات فالناس تبدا تهج من المنطقه. بص عمرها ما بتفضى يعني. كانت في جمله شائعه ايام التجمع وهو طالع بيقول لك ده هيسحب مصر الجديده ومدينه نصر كلها. لا ده اتملى وده فضل، بس في زحف حصل من مناطق تانية في وسط البلد ومصر القديمة وشبرا، حصل زحف على مدينة نصر ومصر الجديدة، ومصر الجديدة ومدينة نصر زحفوا على التجمع وهلم جرى. فأنا بزعل قوي وبحزن من الحتة دي كلها، لأني بخاف لما ببص على المستقبل
ان كل منطقه هتقدم الناس هتهجرها ان شاء الله. ده يتغير لان واحده واحده. بس هم ابتدوا وعملوا شويه حاجات في صح. في داون في صح. يعني انت في وسط البلد. بقول لك وسط البلد هو وسط البلد عمارات المثال كتير. الجيد لازاي بدأنا نعي لهذا الامر. لان وسط البلد بتاعنا لا يقل جمالا خطير وتخطيطا خطير وامكانيات عن لندن وباريس وبرلين وكل ونيويورك وكل المدن العريقه اللي بيتبص لها دي. بس فعلا ولو لاحظت بقى بقول لك كل الاسامي اللي انا لسه قايلها دي اغلى وارقى واغلى مناطق في بلادهم، وهي الاعتق والاقدم. انا بحكي ده كله ليه؟ اللي فكرني بيه بقى الساحل عمال يحصل فيه ايه بقى. الناس كانت بتصيف في اسكندريه وبعدين بدات تبقى زحمه وبنفس اللي انا بقوله لك بقى، والبنيه التحتيه مش مستحمله والكورنيش بقى مش عارف عامل ازاي، بغض النظر انه دلوقتي اتحسن الحمد لله. ثم العجمي وبتاع وبدا يحصل عليها نفس القصه، تقدم والناس تهرب منها وتروح فالساحل عمال يزحف. حتى النهارده بنخش في مصطلحات بقى الساحل الطيب والشرير ونخش في المصطلحات دي. كانت في مراقيه وفايد وبقت مارينا بقت وهكذا. انا تطلعي لهذا الامر، وده اللي بيجاوب على ليه الاسعار بقى عشان نقفل بيها في حته الساحل دي. ليه الاسعار مبالغ فيها وبتعلى جامد جدا في الساحل؟ ودي من العناصر اللي مخليه سوق الساحل بدا يركب على الاسواق الاخرى كمناطق ان هو الاكبر حجما في مصر. مش شرط يكون بيبيع عدد وحدات اكتر، بس القيمه بقت اغلى. الفيلا اللي في الساحل بقت اغلى من الفيلا اللي في اي حته ثانيه. فاول حاجه الحته اللي قلنا ان مصر كلها بتشتري هناك، مصر وغير مصر كله بيشتري هناك، فانت الديماند جاي من كل حته عليك، فانت مفتوح لكل اللي عنده قدره او رغبه على الشراء. فدي حته الديماند اللي وصفناها. ولان عمال يحصل بقول لك الزحف ده، فكل شويه بيطلع منطقه جديده ويحصل عليها تركيز وهجوم وبتاع. انا متخيل لان الساحل بقى ديت بقول لك نقطه، الساحل في الاخر محدود، مش عارف هم 400 كيلو ولا كام من اول اسكندريه لحد مطروح، ايا كان هم قد ايه، حوالي التهيئه اعتقد 400 كيلو. فهو محدود. وخلي بالك انت بتتكلم في الشريط ساحلي، لان الظهير بتاع الطريق بالنسبه للناس واحده واحده هيبدا يديفلوب كمدن سكنيه. لما يبدا يبقى فيه زي مدينه العالمين الجديده النهارده عايزه تبقى مدينه شغاله طول السنه وفيها جامعات وفيها فواحده واحده الظهير هيشتغل على الناس اللي عايشه هناك طول السنه. لكن المصيف انا اول ما خلاص اول ما بتبعدني عن البحر خلاص انا فقدت الميزه. فالموضوع ليميتد جدا، شريط ساحلي على 400 كيلو، فواحده واحده سونر اور ليتر هيخلص كتطوير. انا متخيل شبه اللي احنا لسه بنقوله على وسط البلد، اول ما يبدا يخلص هنلف ونرجع تاني. فهيبدا يعني واحد يطلع له فكره يقول لك ما تيجي ناخد العجمي دي ونشتري لنا هناك بتاع ونجددها ونحيي في وجدان الناس ذكريات العجمي، نجيب احسن مطعم ونعمل مش عارف مين. في مطعم بعينه بدون ذكر اسماء كان مشهور جدا في العجمي، لما خرج من العجمي وراح فتح في كومباوند بعينه في الساحل. في ناس في الصناعة بتقول لك دي كانت نقطة فارقة في صناعة سوق الساحل. مطعم شهير والناس كلها بتروحه ومعروف ايه ينفع تقوله؟ اندريا كنت لسه هقول اندريا. فيقال دايما في أورقة التطوير العقاري يقول لك اندريا اما خرج من العجمي، اندريا ولا حط نيو جيزة على الخريطة وفتح في الساحل حط الساحل على الخريطة. it's sometimes حاجة صغيرة زي دي. خلي بالك هي تراكمات. كان ساعتها العجمي بدأ يقدم، ابتدى يقع شوية. الساحل هيموت. طيب مين؟ انا بقول لك مش هيموت، بس واتمنى الحتة اللي انا بقول عليها ديت ننتبه ليها بدري، فيبقاش كل شوية حتة القديمة بتبوظ. يعني تاني العالمين، مدينة العالمين الجديدة احيت تاني المنطقة دي كانت بدأت تخش في السايكل بتاعتنا، تقدم والناس تهج منها وتروح للسكة التانية. فدي بترجع شويه ان بقى ده يبقى فيه انفراستراكشر قوي، في انترتينمنت، في شوبينج، في جزر على تاورز على البحر، مش عارف مين بدات تحيي المنطقه دي تاني. انا بقول لك سونر روليت لان الساحل فاينايت او يعني بيخلص، وهو شريط ساحلي كده لما هيخلص بحجم بسرعه التطوير اللي بيحصل فيه لف وارجع اعمل بقى تجديدات من اول وجديد. ودي لعلها تبقى ميزه ساعتها. بص انا مقتنع جدا جدا بكلامك، بالذات في حته اسكندريه والزحف دي. انت يعني افحمتني، مع ان حسيت ان هي المفروض تبقى يعني لو اي حد فكر فيها ثانيه انا الموضوع ده مجنني على فكره. هو انا ازاي اصلا عمري فكرت في الموضوع ده. بس برضو وخلينا نقفل موضوع الساحل يعني انا مفهومه كده، بس مع اقتناعي بالفكره دي انا برضو مش مقتنع ان انا عندي حتت شغاله طول السنه واقوم رايح جايب انا بيتي ب2 مليون واروح اجيب بيت ب40 مليون اقعد فيه 3 شهور
ويتقفل. شكرا ما بتشمش ريحته لحد الصيف اللي بعده، واروح بقى في الزحمه والحاجات اللي انت عارفها دي. لسببين. السبب منهم اللي لسه قايلينه ان المعروض اقل من الطلب، مفهوم. فهيفضل فيه العنصر الاستثماري كتير جدا. الناس هيفضل بيقول الطلب لك يفضل موجود. يقول لك ده مجنون اشتراه ب40، لا هو باعه الصيف اللي بعديه ب60. لا ده مش مجنون، ده صايع. يعني اللي يعرف يعمل كده وفعلا المعادله تشتغل يعني. ففي جزء استثماري هو اللي مخلي الارقام جنونيه كده. وبرضه تباعا للاستثمار، انت بتاجره بكام في ال3 شهور؟ ايفن دونك ما تفتحوش غير 3 شهور في السنه، بس سام تايمز هم 3 مواسم يجيب لك يعني 3 مواسم يجيب لك ثمن البيت. ففي واحد بيبقى عنده واحد قاعد فيه، واحد مأجره وده بيدفع ثمن دوت. قصص اللي شرحناها كتير عن العقار يعني. من هو سلام؟ انا هقول لك قبل سلام، هو البني ادم الاول في حياتي اللي عرف يشرح لي سوق الريل استيت. ده ممكن اقوله قبل. بقول لك اصلا بقاله فتره عمال نفسي اجيب حد ريل استيت افهم مش قادر افهمه السوق بجد، مش قادر افهمه. فبجد ميرسي بجد يعني اول مره. والحاجات ليها بالنسبه لي ميك سنس. احنا جايبين التايكون بتاع الريل استيت والله ميك سنس. لو ما هو شرحلكش يبقى فيه مشكله. يبقى المشكله عندي. هضحكك يا باسل. انا دايما بقول، مره كنت قاعد في انترفيو مع احد الصحفيين، فبيقول لي احنا جايبينك معانا النهارده عشان انت الحرفي بتاع الصنعه ديت، واللي هتشرح لنا اللي مش عارف مين. قلت له اقول لك مفاجاه، انا مش ابن الصنعه ومش حرفي. ودايما بالعكس، انا يعني بقول ممكن اكون بعرف اشرح شويه الريل استيت بمنظور مختلف يفهم الناس، لاني مش ابن الصنعه. انا اتولدت في عائله صناعيه اصلا، اشتغلت صناعه وتجاره وتعليم وميديا وحاجات كتير جدا، لغايه ما في ال10 سنين اللي فاتوا دخلت صناعه الريل استيت، ودخلتها بمنظور مختلف عن السوق. زي ما بقول لك كان بره مصر، وبعدين رجعت كنت عايز اعمل موديل جديد هذه كلها. فبالعكس دايما بقول لاني شفت الصنعه من بره وقعدت احاول احللها، عارف تشرحها للي مش في الصنعه بالظبط كده، لان انا ما كنتش منها. وكان في حاجات كتير جدا بالنسبه لي الغاز لغايه من 10 سنين. بقول لك اللي النهارده في بعض الناس تقول لك ده جهبذ الصنعه والقصه دي كلها، ولكن لغايه من 10 سنين كنت بقعد كده، انتوا ازاي يا جماعه ديفلوبرز بتعملوا دي وليه مش عارف مين. فلما دخلت جوه المطبخ وفسرتها بعين العين الخارجيه، خلتني اعرف اعمل الحته اللي انت بتقول عليها ديت يعني. لا بجد ميرسي حبيبي حقيقي يعني. من هو سلام بقى؟ انت منين بقى؟ مدينة نصر. سؤال دايما بحتاس فيه، حتة انك تتكلم على اصولك وشخصك ومشوارك. ده موضوع كبير قوي. اتسألت في بودكاست اخر يعني برضو نفس الجملة دي، فدايما بحب استخدم نفس الرد، لان دي اكتر حاجة بريليت ليها يعني. انا دايما بقول انا اسمي عبد الله سلام، فانا دايما بقول انا عبد من عباد الله. دي اكتر حاجه بعرف اريليت ليها يعني. المعنى بتاع العبوديه لله، لان هو علمني المعنى دوت حاجات كتير قوي في انا عايش ليه وعايز ايه وايه البيربس بتاعتي وعايز اشتغل ايه. بس خلينا بعيدا عن الفلسفه والروحانيات والقصه دي كلها. انا ابن عائله سلام. انا اسمي زي ما قلت لكم عبد الله سلام، واسمي مركب عشان في ناس كتير بتتخض تلاقي حد تاني بيناديني يا محمد ويلاقيني برد. انا اسمي محمد عبد الله لوحدي. اسمي مركب. أوكي. محمد عبد الله. اوكي. سلام. انا ابن عائله سلام. جدي رحمه الله عليه اللي انا متسمي عليه عبد الله سلام. زي ما حكيت لكم في النص، راجل عظيم مهما احكي فيه يعني، واتكلمت عنه كتير، ودايما بقول مهما اقول لن اوفيه حقه، لان انا لغايه النهارده هو متوفي بقاله 25 سنه، وانا عاشرته حبه حلوين يعني. هو توفى وانا عندي 20 سنه، فكنت كبير ومعاشره يعني، مدرك. فالحمد لله كان ليا الحظ ان انا شربت منه حاجات كتير وتعلمت منه حاجات كتير قوي. بس النهارده وبعد 25 سنه من وفاته بتعلم منه، وبيتحكي لي قصص عنه بنبهر ان ازاي الفكر ده كان موجود. فده دايما بحب ابدا بيه برضو الحدوته. الراجل ده للعيله كلها. الراجل ده حاجه كبيره قوي بالنسبه لنا، علمنا حاجات كتير قوي، حط البذره بتاعه العيله ديت اللي الحمد لله ربنا وفقنا وجعلنا سبب لحاجات كتير قوي يعني، في البيزنس وفي الصناعه وفي التجاره، صروح في الاقتصاد المصري الحمد لله. فبفخر دايما بقول لك بالعلاقه ديت. مش عايز اقعد بقى امسك انا طبعا يجي اللاير التاني والدي وعمامي. والدي ده بالنسبه لي حاجه كبيره قوي، وربنا يخليه لي يا رب. دايما لما بحقق اي نجاحات يقعد هو يمدحني او يشكرني، فبقول له فانا لو عملت حاجه فهي فعلا باللي هو علمه لي وبرضاه عني.
اهم حاجه هو وامي ربنا يخليهم لي، يعني حاجه كبيره قوي في حياتي، وفعلا البركه اللي انا عايش بيها ودعاهم. هم فاكريني بهزر لما بقول لهم الجمله ديت، بقول لهم ساعات اروح لامي البيت بعد ما اخلص الشغل متاخر، فتقول لي يا ابني ايه اللي جابك، انا عارفاك مشغول وبكره عندك شغل بدري وبتاع، ولا انا جاي اخلص الشغل عندك، لان هي دعوه منها بتخلص حاجات اللي واقفه. فمش عايز جات تو ايموشنال في الحته دي، ولكن زي ما بقول لك الحمد لله باك تو بزنس، عائله مرموقه انا ليا الشرف ان انا انتسب ليها. كل يوم بتعلم من كل واحد فيها. عيله لها بصمات اقتصاديه في مصر الحمد لله. احنا جدي اسس، احكي لك قصته سريعا اللي وصلتني للي انا فيه كعقار ازاي، وتبان الجيرني along the way يعني. فهي الجيرني بتاعته هي الجيرني بتاعتنا يعني. بدأ زي ما حكيت لكم في النص ب5 جنيه، كان راجل مغرم. على فكرة والده كان تاجر ناجح في الغلال والبقول والحبوب والحاجات دي، بس هو ما حبش الصنعة دي، وكان دماغه مختلفة شوية وعايز متطلع، وبلغة العصر بتاعتنا متطلع للتكنولوجيا والحاجات دي اللي كانت ساعتها الراديو. فكان يحب جدا موضوع الراديو ده، مجننه. والده تاجر بقول وحبوب وبتاع، وكانت صناعة ضخمة جدا ساعتها يعني. طبعا. ترك والده بال5 جنيه اللي هو معاه دي، وبدأ يشتغل في صيانة الراديوهات، وراح اشتغل موظف في مراكز خدمة راديوهات كتير جدا. وبدأ هو بقولك حابب الراديو نفسه، فبدأ يذاكر الكومبوننتس. كانت الراديوهات كلها مستوردة من بره، فبدأ وهو في مركز الصيانة فاللي بيجيله كله عطلان وعايز يتصلح، فبدأ يفهم العطل جاي منين. قصة طويلة جدا. بدأ يلف المحول، اكتشف ان جزء كبير من اللي بيحصل في العطل ان المحول بتاع الراديو ملفوف على مش عارف الموتور بتاعه ملفوف على انه يستحمل كام امبير في انجلترا، بس في مصر الكهرباء مختلفة، فبدأ يلفه بطريقة مختلفة، فبدأ يتشهر ان هو الراديوات اللي بتتصلح عنده ما بتبصش. بس هو في الاخر كان موظف، فبدأ يسيب المكان ده ويفتح لنفسه ورشة صغيرة، وخد بقى سمعته معاه. بدأ يكبر، بدأ يبقى تاجر راديوهات، ومش بس مركز خدمة، بدأ يبقى عنده بقى من أكبر الريتيلرز في مصر. قصة طبعا فيها تفاصيل كتير في النص. بقى من أكبر الريتيلرز في مصر للراديو والأجهزة المنزلية. ساعتها بقى تلاجات، وبدأ يخش حاجات كتير في صناعة الأجهزة المنزلية في مصر، وبدأ يخش في الفرنتشر، وبدأ يبقى ديبارتمنت ستور كبير جدا اسمه شاهر. بدأ وزي ما بقول لك في اعتقد شاهر كبراند بدأ يمكن في الاربعينات او حاجه كده، وبدأ يشتهر ويكبر، وبقى ديبارتمنت ستور كبير جدا. جت حقبه الستينات وتم تأميم الشركه اللي هي بدأها، وبدأ تاني الكارير بتاعه. عشان بقول لك قصص كتير تتعلم منها حاجات كتير قوي في الاصرار وفي البيربس والجلد في البيزنس والقصه ديت. بدأ تاني بورشه صغيره جدا لان هو فقد البيزنس بتاعه، وبدأ من اول ورشه صغيره بتصنع البلاستيك، والبلاستيك كان ساعتها حاجه جديده جدا. فبدا يعمل، كان في حاجه اسمها القويمه اللي هي زمان كانت الدواليب والكل الفرنتشر فيه القويمه الخشب. فالقويمه دي عايزه حرفيه رهيبه، وعايزه ناس بقى بتمسك وتقعد تدقدق وتعمل وتصنع وبتاع. فهو عمل اختراع ان القويمه بالبلاستيك، حتى الشركه كسماها ساعتها بلاستو قويمه، ان هو كان بيعمل اسطمبات ويعمل القويمه دي بقى اشكال والوان وماس برودكشن والوان ومش عارف مين والحاجات دي كلها. بدا بالبلاستو قويمه دي، وعمل بعض الصناعات البلاستيكيه وصمغ وحاجات كده. كان بيشوف ازاي يكبر البيزنس. وبعدين رجع لما بدا يعمل قرشين والبيزنس يكبر، بدا رجع للشغف بتاعه اللي هو الاجهزه والتكنولوجيا، وعمل اول دفايه شمع ديت اللي هي الدفايه الشمع شمعتين دولت كده. عمل اول دفايه مصريه، وبعديها عمل اول دفايه زيت، وبعدين عمل اول سخان كهرباء مخترع. ده اللي هو سخان اولمبيك الكتريك. الى يومنا هذا السخان رقم 1، بغض النظر ان احنا كعائله بعنا الشركه بعد كده. هي دي اللي حكيت لكم في النص بتاعتكم. هو جدي هو الفاوندر بتاعها، وكانت احنا العيله الاونرز والمانجمنت لحد 2011 لما اتباعت. فاولمبيك بقى وتفرعوا، دي الشركه الام اللي دايما بنقول دي اللي بدات، دي اللي لما كبرت قوي طلع منها كل حاجه تانية. فاولمبيك فضلت هي المذر كومباني بتاعتنا، شركه صناعيه في المقام الاول، كانت الاكبر في المنطقه في مجالها لحد ما تم الاستحواذ عليها من شركه عالميه الكترولوكس، شركه سويدي ثالث اكبر مصنع اجهزه منزليه في العالم. واو. فتم الاستحواذ في 2011، وكانت ساعتها اكبر صفقه فورين دايركت انفستمنت او استثمار اجنبي دخل مصر بعد الثوره. كانت حاجه فخر. واتولد من اولمبيك ومن نتاج اولمبيك ومن اللي انا بحكيه ده كله شركات تانية عظيمه في الاقتصاد المصري. بيتك على راسهم لا زالت شركه عائليه، احنا اللي مسيطرين على الملكيه الاكبر فيها وادارتها.
حاجات بقى كتير جدا. دخلنا في التعليم والصحة والتجارة بصفة عامة. انا دخلت في فترة في الميديا برودكشن. دخلنا في الريل استيت من زمان، بس كان كوميرشال ريل استيت، مباني إدارية ومخازن والقصة دي كلها، مش الريزيدنشال والكومباوندز والقصة ديت. فيري بقى لونج ستوري شورت، بقول لك في حاجات كتير قوي في النص، يعني خايفه بقى حاجه وقعت مني فما اديتش حد حقه في القصه ديت. انا جات لي فتره عشت بره مصر شويه في كندا، وفهمت هناك يعني ايه ريل استيت بمفهوم مختلف شويه عن اللي بيحصل في مصر. كنت ما قبل هذه الفتره مستثمر ريل استيت او عميل، بس رجعت من هناك عندي رؤيه مختلفه لازاي الواحد ممكن يطور السوق شويه. جزء منها كان يخص طريقه انوفيتيف في بيع العقار، وجزء منها يخص العقار نفسه المتشطب اللي فيه ديتيلز. اللي عملت شركه اسمها مينكا. ففيري الحمد لله بقعد اسجد شكر على الحمد لله ربنا كرمني، والموضوع حصل فيه تسارع سريع جدا في النجاح بتاع مينكا ديت. مينكا بداتها 2017. بدات كاسيت مانجر، بنشتري عقارات وبنمانج الاسيتس اكتر من ان احنا ديفلوبر. وبعدين وقع تحت ايدي اوبورتونيتي لديفلوبمنت صغيره، عماره واحده، الديفلوبمنت جابت الثانيه، فجاه بقى عندنا نشاط ديفلوبمنت صغير. رحت مشتري ارض من شركه مدينه نصر ساعتها عشان اعمل عليها كومباوند صغير اللي هو اسمه كندا، وحكيت لكم عليه اللي عملنا فيه البرودكت المتشطب دوت. الكلام ده كان في 2020، فمن 3 سنين بس. ما فيش بعديها بسنه بعد ما اشتريت الارض ديت وبدا البرودكت يذيع صيته والناس تتكلم عنه، لقيت مجلس اداره مدينه نصر ساعتها برضو بيكلموني وبيقولوا لي احنا عايزينك، احنا عجبنا الفكر بتاعك وفكره المشروع بتاعتك بتضيف للبيجر سيتي اللي هي تاش سيتي، كانت اكبر مشروع عند الشركه. احنا عايزينك انت اللي تيجي تدير مدينه نصر كلها. انا عمال اقول مدينه نصر اللي كان اسمها كده ساعتها، طبعا هو اتغير بعد كده بقى مدينه مصر. فانا ساعتها كنت قلتها لكم في النص، قلت لهم نوت لوكينج فور ا جوب، انا عندي شركتي، لا ده احنا اكوي هاير، نشتريك انت والشركه او الشركه بيك عشان احنا عايزين الفكر ده. وانا ساعتها شفت نظر حته اوبورتونيتي، لان ناس كتير خوفتني ولميتني، ايه يا عم انت حر نفسك وعندك شركتك وانت طول عمرك برايفت وفاميلي بيزنس وحر قرارك والحاجات دي كلها. انا شفت اوبورتونيتي، ودي حته مهمه قوي ان البني ادم يبقى عارف هو عايز ايه. شفت اوبورتونيتي في ان انا ممكن اختصر حلمي الكبير قوي اللي كان عندي لمينكا، ممكن اختصره في سنين اقل بكتير جدا بشركه بحجم مدينه نصر آنذاك مدينه مصر الان. وقد كان درست هيستوري ان 2 شورت ييرز، الحمد لله انا بقالي سنتين الرئيس التنفيذي والعضو المنتدب لشركه مدينه مصر. دخلنا رسمنا حلم جديد، بعنا الحلم لناس كتير قوي جوه الشركه، وشمرنا كأننا ستارت اب. دي الحته الحلوه اللي بحبها دايما اقولها على السنتين اللي فاتوا في مدينه مصر. يعني اللي يخش الشركه عندنا النهارده يفتكر نفسه في ستارت اب، مش في شركه عمرها 65 سنه. الناس كلها انرجيتك ومشمره وحماس وشايفين الحلم قدامهم لا هو انا اهلي شافوا الحلم، اهلي في تاج، فيعني فصدقني الحمد لله عملته. الحمد لله بص ربنا كرمنا كرم كبير قوي قوي. ما اقدرش اقول للحظه ان انا خططت للحلم بالحجم ده. انا بحلم بطبعي، ودايما the sky's the limit وما بحطش حد للحلم، بس عمري ما كنت اتخيل. مش كده بقول لك فضل كبير قوي من ربنا، عمري ما كنت اتخيل ان في سنتين يحصل النتيجه دي. احنا الحمد لله في سنتين، وده بقول لك اللي انا هقوله ده ممكن ياخد عاده من 5 ل 10 سنين حسب وضع الشركه. احنا ضاعفنا حجم الشركه في سنتين 10 اضعاف في شركه اصلا كبيره. يعني اما ستارت اب، عشان كده انا بشبهنا بالستارت اب. اما ستارت اب تضاعف 10 مرات ممكن، لان هي باديه بحجم قد كده، بس اما تضاعف شركه اوريدي كبيره وتقيله وحجم اعمالها كبير 10 مرات، لا صعبه قوي. احنا مش مصدقين نفسنا. الحمد لله ربنا كرمنا كرم كبير جدا، ومش بس حجم اعمال، الحمد لله سمعتنا في السوق، البراند بتاعنا، بنعمل ريسيرش كل شويه احنا البرسبشن بتاعنا فين، او الناس شايفانا ازاي، او اللي هم بيسموه بلغه الماركتنج المايند شير. الناس لو سالتها مين احسن مطور ولا مين اكبر مطور، اسمك بيجي في اني ترتيب، والحاجات دي كلها، كل الحاجات دي محققين فيها طفرات. انا بقول لك احنا كلنا مخضوضين من النتيجه. الحمد لله ربنا كرمنا فيها. فده مشوار كده العملي سريع قوي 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 قوي. عديت على محطات كتير قوي انا شخصيا بقى في شركات العائله لحد موضوع العقار دوت. فده كده جزء عملي على جزء شخصي عاطفي في النص. قلته انا راجل متزوج واعول مراتي وعيالي، ربنا يخليهم لي يا رب.
بنتي كبرتني شويه، عندها داخله على 21 سنه ولسه 21 قاريه سنة؟ فاتحه ولسه قاريه فاتحه وبتاع وحاجات كده، فمكبراني سلام. وعجزتني ايه ده انت شكلك ايه ده عمو سلام يا ولا. ايه ده والله يا ست شكلك مثلا اوائل الاربعينات 41 مثلا 42. ما انا في الحته ديت طب ايه ده داخل قال لك لسه ما 20 سنه تمتهاش. و25 ماشي بس لا احنا فدي قصه طويله قوي. طب كنت في مدرسه ايه؟ انا بدات في مدرسه الألسن، وبعتز بيها دايما وبعتبر نفسي من ابناء الألسن. ما اتخرجتش منها، خرجت في بعد تانية اعدادي من الألسن، وان كان لسه اصدقائي بتوع الألسن لغايه دلوقتي بعتبرهم اصدقاء طفوله. نقلت بعد كده للامريكان انترناشونال سكول ان ايجيبت الAIS. كنت من اوائل الاجيال اللي دخلوا دلع وكان ليا حظ كبير جدا ان انا جت اكسبوز للتعليم الامريكاني وطريقه تفكير مختلفه شويه. بنفسن عليكم نفسنا فتخرجت من الAIS او الامريكان انترناشونال سكول ان ايجيبت جامعه، ودخلت الAUC الامريكان يونيفرسيتي ان كايرو، الجامعه الامريكيه. ايه الميجر بقى؟ لخبطكم بقى خالص بعد كل اللي انا قلته ده. ميكانيكال انجينيرنج، هندسه ميكانيكا انتاج، فميكانيكال انجينيرنج سبيشاليزيشن اندستريال، حاجه مالهاش دعوه بالعقار خالص. وناس كتير جدا لغايه النهارده في الشركه عندي بيتخموا، يعني بخش عليه وعمال اتكلم في العقار وعمال اتكلم في زي احمد طارق. احمد طارق كان لسه بيقول لنا كده. فهي علمك، وده درس مهم جدا برضو. شباب كتير في الجامعه النهارده ييجوا يقولوا لي تنصحنا بايه والحاجات دي كلها، بغض النظر يعني لست اهل ان انا انصحهم يعني، بس بحاول اقول لهم على قد تجربتي. بقول له نصيحه مهمه جدا انك تهاف ان اوبن مايند، ان مش معنى ان انت بتدرس هندسه ميكانيكا تربس دماغك لازم اشتغل في المجال اللي انا درسته. فيا ريت بتثقل ساعتها الدراسه بالعمل، بس مش شرط خالص. انا ساعتها درست الميكانيكال انجينيرنج لان احنا كنا ناس مصنعين، كنا شركه صناعيه اصلا في المقام الاول، وفيها جزء كده انا والدي ميكانيكال انجينير، فانت عارف انت عايز تطلع زي ابوك طبعا. والقصه دي كلها طبعا. بس في الاخر اند اب ما اشتغلتش ميكانيكال انجينير يوم. فانا وانا في وسط الجامعه اي ريلايزد ان انا بحب حاجات تانية، او هي دي الشغف بتاعي. بالعكس اي انجويد انجينيرنج جدا واستمتعت بيها وبحب الساينسز. كنت بقى بمناسبه المدرسه اللي بتاع كنت الاول على الدفعه والحاجات دي كلها. ولما اتخرجنا في الAIS شاطر، انا اللي طلعت اديت السبيتش بتاع الدفعه عشان انا كنت الاول الدفعه والحاجات دي كلها. كنت شاطر في المدرسه وبحب الساينسز والفيزيكس والماث والحاجات دي، فاستمتعت بفتره الهندسه. بس جيت على ثالثه جامعه كده اكتشفت ان انا باشنت اكتر، بجد ان انا مش متضايق من هندسه، بس باشنت اكتر اباوت ماركتنج وبزنس وفيجن واستراتيجي. وكنت حتى اصحابي ساعات يتخانقوا معايا، عندنا امتحان تاني يوم حاجات بقى معقده جدا في الهندسه، انا قاعد بقرا في كتاب ماركتنج. يا عم ذاكر حاجات بكره. فبس it was too late to change major، وانا ما كنتش متضايق من هندسه. واثقلت شويه الحاجات دي بعد ما اتخرجت. خدت لي كام بروجرام كده بره في الماركتنج وفي الاستراتيجي وفي البيزنس بصفه عامه. بس انا دايما بقول المدرسه الحقيقيه في الحياه، ودي دايما اللي بشكر ابويا وعمامي عليها، ان هم رمونا في البحر وقال لك عوم. دي مدرسه خلي بالك مهمه جدا جدا جدا. ساعات الناس كان بيتقال علينا ساعتها واحنا شباب صغير، انا عندي 23 سنه ولسه متخرج ومديني شركه من باب هادرها، بغض النظر هم كانوا حاسبين الريسك ومديك شركه صغيره لسه يعني مش هي دي اللي العيله بتاكل عيش منها زي ما بيقولوا. فكان الناس ساعتها بيقول لك دول الولاد متدلعين وسايبين لهم شركات يدروها. بس هي كانت مدرسه، واعتقد ان هم كان عندهم الرؤيه دي، لان الفتره انا بالذات وانا بدخل فيها البيزنس كان الجيل بتاع والدي وعمامي بيأكزت البيزنس، كان مرحله عمريه خلاص بدا يهدي اللعب شويه، اخره يحضر بوردز استراتيجيك اكتر منه اوبريشنال. فهو انا اعتقد ان ساعتها كانت بالنسبه لهم عشان العيال دي تطلع فاهمه بيزنس واحنا مش هنلحق نشربهم اوبريشن، ارميه في البحر خليه ينشف بقى، خليه ينشف. وشفت ايام في شركات كانت بلغه البيزنس الاكثر فشلا في الكارير بتاعي، بس اتعلمت فيها كما يقول الكتاب. اكتر شركات فشلت فيها لغايه النهارده بسترجع الحاجات اللي حصلت فيها في مواقف معينه بتنفعني، لانك فهمت يعني ايه بيزنس، ويعني ايه دوره فلوس، ويعني ايه مسؤوليه، ويعني ايه ان الموضوع مش بس فكره حلوه، وان التيم، ويعني ايه تتعامل مع حاجات انت مش عايز تتعامل معاها، تامينات وضرائب ومرتبات وبيرول واتش ار وليجل وعقود ومش عارف ايه. انا مش بحب الحاجات دي، بس هتحبها والله. عايز تدير بيزنس لازم تحط كل المعادله صح. في طبق واحد وتقول ايه النهارده للشباب اللي كانوا بيقولوا ده راح مسك شركه بوبي. بص والله مثل تاني، ما حدش بيختار.
تاني، اصل مش هينفع تاني. بالعكس هو هجاوبك اجابه في الحته ديت انا شايفها مهمه، درس مهم جدا جدا للشباب. لان انا بسمع الكومنتس دي كتير جدا، بتتقال ساعات على الشاركس، بقراها في الكومنتس يقول لك ولا واحد منهم عصامي، دول كلهم خدوا شركات. انا قريت الكومنت ده كتير جدا، بس دايما بقول لهم اول حاجه ما حدش بيختار. يعني انا اتولدت لقيت نفسي في عائله في بيزنس صناعيه تجاريه عندها بتاع، يعني ما باش راجل حكيم وعاقل ان انا اقول لهم مش عايز حاجه من اول حاجه سيبوني اعيش في الشارع. على فكره انا عملت كده في فتره من الفترات، لاني كنتش لاقي نفسي في بيزنس معين، فسيبوني اجرب ستارت اب واجرب حاجه واخد فيها ريسك واحط فلوس من جيبي واعمل كده. عملت كده مره واثنين وثلاثه وتعورت في حاجات كتير جدا وكانوا مفيدين جدا، في حاجات منهم نجحت. بس رجوعا تاني لحته الكونسبت ده عشان بيتقال كتير بتاع انك بدات من بيزنس اوريدي قايم، اكيد دي نعمه كبيره جدا ان يبقى في ليك ظهر. دي النعمه الاساسيه. خلي بالك هم رمونا برضو في البحر. انا كان بيجي عليا ايام في البيزنس اللي هم سايبين، اللي انا عارف خلي بالك بقى كمان انا عايز اثبت اني راجل وقد المسؤوليه، وانك البيزنس اللي اديتولي ده مش هرجع اعيط لك كل شويه اقول لك والنبي يا بابي اديني فلوس البيزنس بتاع. فكنت بعمل حاجات ساعتها وفي بعض الناس كانت بتقول لي ما قلتلناش ليه، بس انت غصب عنك في السن ده انت عايز تثبت انك راجل. فانا كان بيجي في شركات من اللي انا بادرها من بابها، لا انا عمال اصرف عليها من جيبي اللي هو ما فيهوش كتير قوي برضو، اللي لسه شاب صغير هم مش بيعملين يدونا فلوس طبعا عمال على بطال يعني طبعا. فانا برضو متجوز بدري زي ما انتوا لسه عرفتوا، هو اتجوزت بدري وخلفت بدري وبتاع، فعندي مسؤوليات في سن انا مخلف وانا عندي 24 سنه، فانا عندي 24 سنه وعندي بنت وعايز حلم حياتي عم احقق لها كل احلامها والحاجات دي كلها، وفي نفس الوقت قدام العيله لازم اطلع راجل. وعمال وبعت عربيتي في فتره عشان اضخ فلوسها في الشركه عشان ما ارجعش اقول لهم الشركه خسرت وخسرت فلوس العربيه وبتاع. بص يعني هقول لك بس حتى عشان في ناس برضه هتقول لك برضه ده دلع، ما انت في الاخر بدات بحاجه. انا اول حاجه انا بقول لك فعلا ساعات بنمر بظروف مش سهله في البيزنس دي، لان دايما بقول حاجه مهمه قوي في البيزنس اللي زي دي، there is a lot to lose. او يعني الموضوع على انت بالعكس مش عايز اقلل من العباقره واللي يترفع لهم تعظيم سلام وقبعه اللي بيبدا من الصفر، بس دايما بقول ساعتها هو يقدر ياخد ريسك اكتر. he has nothing to lose. هو زي لك ظهره وخلاص في جنب الحيطه خلاص ما فيش حاجه اصلا وما عندوش حاجه يخاف عليها ولا لسه ولا تاريخ عيله يحافظ عليه ولا القصه دي كلها، وبينجح وبيكسر الدنيا. وبعد كده هو بيبقى بدايه سايكل لعيله كبيره جدا في الاعمال وبيخلي ولاده يكملوا المسيره. فهو اي واحد اخد من والده بيزنس، فوالده كان عصامي او بدا من الصفر او القصه دي كلها. بس انا بقول لك رجوعا للمقارنه، اللي بادي بقول لك فروم سكراتش ما عندوش حاجه يخسرها فبياخد ريسك اعلى طبعا. دي احصائيات عالميه اللي انا هقولها لك دي. دايما بيجي يقول لك في الفاميلي بيزنس عاده يجي الجيل الثالث البيزنس بينهار صح بنسبه كبيره جدا. ليه؟ عدة أسباب. يا إما بيلوز انترست أو بيفقد الشغف لأن هو خلاص بقى جيل ثالث، فحتى حصته بيسموها دايليوتد كده، بقى اللي بدأ عنده 100% من الشركة وبعدين عنده 4 أولاد بقى كل واحد 25%، وبعدين كل واحد من دول عنده 4 ولا 3 أولاد فبقى عندك 2%. فأنا بقيت أي حد يا عم بعدي في الشارع لو اشترى سهمين في الشركة بقى زيه زيي، فبتفقد الشغف إن أنا دي شركتي وإحساس إن أنا اللي بنيتها ما عندكش. فده جزء من فشل شركات العائلة في الجيل الثالث، إن بتفقد الشغف الجيل الثالث. أو يا عم أنا مش عايز أشتغل في الصناعة اللي أنتوا بتاع دي، انا الدنيا اتغيرت، انا عايز العب مزيكا، انا عايز اكتب كتب، انا اي حاجه، انا عايز اعمل بودكاست، اي حاجه. فده بيبقى احد الاسباب اللي بتاع. والسبب الثاني ما حدش بينتبه ليه، ان الجيل الثالث بيبقى خايف ياخد ريسك كتير جدا منه. ليه؟ ايه اللاجسي دي؟ يا نهار ابيض انا ههد اللي اتبنى، مش قادر اخد ريسك، خليني يا عم اون ذا سيف سايد. دوروها انتوا وانا لا قولوا لي اعمل ايه. ما بيكبرش البيزنس ما بيكبرش فبيقولوا لي قولوا لي اعمل ايه ده اعمل. وغلط اخطر حاجه انك اللي اكبر منك يقول لك تعمل ايه، لان الجيل مختلف والوقت مختلف والموارد مختلفه والتكنولوجيا مختلفه والبيس اوف بيزنس مختلف. فبتخاف تاخد ريسك فما بتكبرش البيزنس. فواحده واحده البيزنس بيبدا يندثر وزود عليه العناصر اللي احنا لسه قايلينها بتاعت عدم الشغف ونسب الملكيه والقصه دي كلها. فساعات الناس اللي شايفه ان ساعات ان لا يا عم ده مولود في بقه معلقه ذهب، ده واخد البيزنس جاهز، ده واخد على الطاير. لو ما عندكش الشغف، لو مش عارف انت عايز ايه، لو مش بتصحى كل يوم تشمر، لان الشغل مش سهل. انا كان بيجي لي ايام في الشركات اللي حكيت لكم عليها اللي كان فيها صعاب وفشل ومسؤوليه وانا لسه صغير ومش عارف اعمل ايه ومش عايز ارجع لحد، والله كان بيجي لي ايام بقفل عليه الاوضه واقعد اعيط زي العيال الصغيره. فدي البيزنس مش سهل. والى يومنا هذا مهما كبرت ومهما بقيت دي الشركه كبيره، كل ما الشركه تكبر كل ما تحدياتها بتكبر. هو عنصر واحد، سواء انت بادي من الصفر ولا بادي بلاجسي، اللي محتاج تحافظ عليها: شغف، اصرار،
هقع واقوم، انا عارف انا رايح فين، انا عندي بيربس، انا عارف انا بعمل كده ليه. لان الشغل في جمله شهيره بستخدمها كتير بتاعت روكي، سيلفستر ستالون في واحد من افلام روكي المتقدمه شويه، فبيقول لابنه، بيقول له it is not how hard you can hit but it's how hard you can get hit and keep going. فهي مش بقوه انت تقدر تضرب قد ايه، انت تقدر تضرب قد ايه وتفضل مكمل تستحمل. ده البيزنس، الجلد بتاع البيزنس، وانك تستحمل. بيجي لنا ايام الى يومنا هذا، بيجي لي ايام مش قادر تعبان، ستريس ومسؤوليه وضغوط ومشاكل وتحديات وسوق صعب ومنافسه وكل حاجه وسمعه تعيله في رقبتك مش قادر، عايز اكمل نوم واقفل المنبه ومش عايز اشوف حد النهارده. بس في الاخر if you have purpose، عارف انت بتعمل كده ليه، عندك الجلد دوت، عندك الشغف ده، هتقوم وتحط ابتسامه على وشك كده وما تبينش لحد الاحاسيس اللي جواك دي لغايه ما تروح. وعلى فكره واللي بيودي الاحاسيس الوحشه دي انك تنزل وتشتغل وتحس انك بتضيف للي حواليك، تحس انك ذات قيمه. احساس انك ذات قيمه دي ملهاش دعوه بقى انت بادي من الصفر ولا بادي معاك فلوس. هي واحد بيبقى عنده ضغط نفسي وواحد بيبقى عنده ضغط مادي على حسب هو ابتدى منين. ومدرسه الجيل الثالث دي انا في حاجه سمعتها ما بتنطبقش على كل الناس، بس هي بيقول لك ايه، لما يبقى الاب غني جدا او غني متوسط يعني كويس، ابنه بياخد الليجاسي بتاعته بيكبر البيزنس لدرجه انه بيبقى غني قوي. فلما يجي ابنه يلاقيه غني ومتدلع فيخسر البيزنس كله. صح. يبقى فقير بيحصل. يجي ابنه يشوف ان هو فقير فيقول لك طب انا هعيش عيشه احلى. صح. وتفضل السايكل دي ماشيه بقى على حسب جيل تالت السايكل او وليها رابع اكسبشنز يعني. بس هاكد لك عليها بره لانهم فاهمين قوي المعاني دي. فبتلاقي ممكن واحد يبقى ملياردير بمعنى كلمه ملياردير بالدولار مش بالجنيه وبيعمل حاجتين غراب جدا. اول حاجه انه لسه شغال، فتلاقي منهم بقول لك اهو هات التوب 10 ريتشست بيبل ان ذا وورلد، اغنى 10 في العالم، ايلون ماسك، جيف بيسوس، بيل جيتس، كل الاسامي اللي معروفه دي لغايه النهارده. وفي منهم كمان كسن خلاص عنده كل المبررات انه يريتاير، سن وفلوس وسمعه وصيت، هتعمل ايه اكتر من اللي عملته وشغال. اول حاجه الحته اللي انا بقول عليها، لسه عنده الباشن، عنده هدف في حياته عايز يحققه. طول ما انت فيك نفس وتقدر تدي في الحته دي، وبتلاقيهم دايما الناس دي هم اللي انا بقولك مكملين شغل لغايه النهارده. الموضوع مبقاش عشان الفلوس، بقى عندي اهداف اسمى واكبر بكتير جدا. لان الواحد كل ما بيكبر وبينضج بيلاقي انه خدمه الغير وانك تقدم قيمه مضافه هي المتعه الحقيقيه، فبيدمن الاحساس ده. انا عايز افضل اضيف وبقى ليا قيمه. وبتلاقيهم بيعملوا حاجه غريبه جدا، ما بيدوش بره بقى بالذات، ما يدوش لعيالهم المبالغ الرهيبه او تعالى خد كله وكمل بتاع. ممكن يساعده في الاول ولا يديله سبورت، بس بتلاقي حاجات غريبه جدا. وتلاقي ابن بيل جيتس مش عارف واخد لاين تاني خالص في البيزنس، وتلاقي مش عارف شغال في ستاربكس حاجات كده. ساعات بيبداوا كده في هم لسه فعلا شباب صغير تينيجرز والقصه دي كلها، بس حتى لما بيكبر وبينضج هو عايز يثبت نفسه هو كمان. ما هو شاف ان نجاح ابوه الحقيقي مش في الفلوس على قد ما الفاليو اللي هو قدمه. فانا كمان عايز اقدم فاليو، عايز في يوم من الايام الناس تفتكرني بحاجه كويسه وانا ليا قيمه مضافه يعني. فموضوع كبير يعني، بس يعني ثانك يو فور اوبننج التوبيك ديت مهمه قوي، والمعاني اللي فيها عميقه يعني. افهمتنا لا ونورتنا وعلمتنا حاجات جديده في عالم الريل استيت. وارجو ان احنا ما ننساش موضوع الكوميشن على طوبه من بعد طوبه المشكله طوبه كلنا كده. بص بقى، احنا بنعمل حاجه زي كده انتراكشن مع الفانز. بنعمل تي شيرت عليها اللوجو بتاع البودكاسترز، وبنسأل سؤال حاجة احنا اتكلمنا فيها في الحلقة، بننزلها على السوشيال ميديا، ناس كتير قوي بتجاوب صح، بننقي منهم واحد وبنبعت له التيشيرت دي ممضية منك. لا يا حاضر، ده موضوع كبير قوي يعني. انت امسكها بايد كده، شدها وهتلاقيها بقت زي في مكان معين امضي فيه. لا بس امسكها جامد من هنا كده. ايوه كالعاده، كل ما بيجي لنا شارك وبيمضي على التيشيرت بنقول لكم ان اللي هيكسب التيشيرت ممكن ياخدها على الشفاف على بياض على البتاع، ياخدها يحطها في شيك ويكتب اللي هو عايزه. يا جماعه الف مبروك عليكم. ميرسي يا اكسلنس. بس انا اللي استمتعت بكل دقيقه. ثانك يو يا كريم. ثانك يو والتيم كله اللي بيهايند ذا كاميرا، مش عارف اشكركم ازاي. طلعتوا مني معاني حلوه وكلام كتير بحب اتكلم عنه يعني. والله انت اديتنا النهارده درس، يعني درس بجد والله. انبسطنا المفروض كنا ندفع فلوس عشان نعرف الحاجات دي يعني.
حاجات كتير قوي يعني في البيزنس وفي الصناعه وفي التجاره، صروح في الاقتصاد المصري الحمد لله. انا بحلم بطبعي، ودايما the sky's the limit، وما بحطش حد للحلم، بس عمري ما كنت اتخيل. مش كده بقول لك فضل كبير قوي من ربنا، عمري ما كنت اتخيل ان في سنتين يحصل النتيجه دي. شغف، اصرار، هقع واقوم،